shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain game of survival. Anytime or place, watch 'em run away. I got none. I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, I got no rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I didn't own it? تعلن الخطوط الجمجمية العربية عن قيام رحلتها رقم 6 والمتجهة بمشيئة الله إلى الصحراء. رحلة النهاردة هيكون فيها لقاء مع العمالقة. رحلة النهاردة هيكون الارك بتاع تاكون تايتن، الكولاب بتاع تاكون تايتن وفاينل فانتسي، الاثنين اجتمعوا مع بعض، هيجتمعوا في لايف ستريم النهارده. فاربط حزامك عزيزي المشاهد واستعد عشان احنا النهارده نبقى صغيرين قوي قوي قوي. Watch 'em run away. I got none. I'll be standing on my own, never gonna take my phone. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, I got no rival. No rival. I got no عايزين نظبط التايمنج النهارده. استنى كده تعالي دلوقتي. ظبطت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سادتي اهلا بكم في لايف ستريم جديد على قناه جمجمة اف ام. ايه الاخبار؟ عاملين يا رب يكون كله تمام وبخير. النهارده هنكمل فاينل فانتسي ولقاء العمالقه، حرفيا لقاء العمالقه المنتظر. مفروض يعني النهارده ان شاء الله هنلاقي كوبكا هيجو كوبكا ده، والمفروض ان احنا هنتخانق معاه يعني اما نشوف. يا مسهل يا رب. انا مستني الخناقه دي بصراحه. عاملين ايه يا شباب؟ يا رب يكون كله تمام وبخير. يا جيمو سبايدر مان جيم بلاي ريفيل ماشي، مش مشكله بقى. نبقى نلعب اللعبه نفسها اما تنزل بقى. هنقعد بقى نتفرج على جيم بلاي ريفيل وننزل لنفسنا اما تنزل اللعبه ان شاء الله. وعليكم السلام يا ليث. اهلا هد بيقول لك مره ايكون من غيري. خلاص بقى ما تزلوش بقى، تفكروش الموضوع ده عشان هو ايه، حساس حبتين وقموصه زي ما انت خدت بالك يعني هو يبان ضخمه بس هو ايه قموصه شويه. وحشنا من امبارح حبايبي. فايت التايتن كان رايق امبارح. لا ده احنا لسه ما خلصناش عليه، ده ما طلعش التايتن اللي جواه يا باشا، ده كان بيهزر. انا مش عارف دراعه دي هترجع ولا هو يتحول تايتن من غيرها ولا ايه، بس يعني اما نشوف كده. نسينا نشغل الصوت، شوف بقى نسينا نشغل صوت اللعبه. صوت صياحك يطربني. استنى كده. النهارده نسمع صوت صياح التايتن ان شاء الله، او صوت صياحي وانا بحارب التايتن، مش عارف يعني ايهما اقرب. جددت السيف. مش احنا كان معانا موارد ان احنا نجدد السيف؟ انا ما اعرفش. بطيخه ماشي بنور الله. استنى كده. طلع انت محتاج تعمل كرافت لحاجات تانية قبل ما توصل للكرافت بتاع السيف القوي. وانا كان معايا اصلا الموارد فانا بس ما كنتش اعرف. حول لي على الجيم.
ماشي، انا قلت انا اجهز جنب الايه، جنب الميشن بالظبط، بحيث نخش على الاكشن على طول يا معلم، ناكشنها. اوكي كله تمام كده، 100 100 100 100. يلا بينا، بسم الله، ليتس جو. او تحول تايتن، هو من غير دراع يبقى مسخره. ما نشوف هيحلها ازاي ده. عامه لقد وضعناه في مازق، والله وضعناه في مازق، والله والله ارهقناه. سبحان الله، فجأة واحدة الجبال بتخلص هنا، بنخش في الصحراء. يلا بينا نكمل بالكتاكيت الكتكوت اللي معانا ده. وانا مش عمي كان معايا؟ انا لسه بسأل عليك، وحشني. لا مش كنت اقول ان انت ندل ولا حاجة، لا انت وحشني بس يا عمي. اوعى تسيبني وتخلع والنبي، اوعى تسيبني وتقعد تاكل زي اخر مرة. واجهة المهمة قريبة، ايوه. من غير رغي والنبي من غير رغي كتير. والله الشات من غير اركين حاجة تانية خالص. هو ده بقى ده بلورة دي يعني ولا ايه؟ دريكس فانج ده ولا ده جبل؟ هنجيبه من جوه، هنجيبه، ميفرقش معانا. يا عم عيب بقى، انت معاك عنصر النار. روح انت بس اضرب لك وليمة وانا هخلص واجيلك. Before you go, Clive, allow me to apologize. ان انت استخبيت وسبتني وانا بتخانق عادي ولا يهمك. After what befell at Phoenix Gate and the crisis that followed in its wake, I fled. I retreated to my counting house and danced attendance upon the viceroy in the hope it would bring me favor. I betrayed my nation to save my skin, like the coward I am. هو انت وطنك ما تبقاش فيه حاجة اساسا. Uncle, please. It's not too late, Clive. Rosaria is yours by right, and there are those that would help you to take it back. يا فين روزاريا دي يا عمي؟ اتدمرت كلها، انت ما شفتهاش ولا ايه؟ ما عدتش. Courage of my brother, I might already have done so, but that ship has sailed. You, however, no. كل ده عشان حلت محشي. Forgive me, but I cannot. باع روزاريا عشان حلت محشي. I fight to build a new world now. A better world, where men can live and die on their own terms. اوفر انت وعمك، اوفر. I was raised in a nation that strove to improve the plight of bearers. Only later did I realize that spark of freedom did not arise by chance, but was kindled by my father. You would see me follow in his footsteps. And that is exactly what I mean to do. مش ابوك ده اللي مات في اول معركة قابلها؟ But by extending his ideals to the whole of the twins. Though every soul in the realm may judge my actions heresy, بالهرطقة. I am certain my cause is just. You really are just like him, you know. أركان، فادك أركان، welcome. Thank you, Clive, for coming back to me. I am proud to call you nephew. دي بقى عم حركتني. Well then, this is where we must part ways. واطي. Wish me luck in convincing my Canvarian friend to share his considerable talents. مش تيجي تتفرج حتى؟ تعال اتفرج، ده تبقى قناة جامدة. His coffers and prove myself worthy of a place in your merry band. Till then, my boy. Till then, go safely, uncle. And you, nephew. انت لازم تختم المشهد يعني. We have much to catch up on, you and I. I shall expect you to regale me with the tales of all your adventures when next we meet. قول حاجة يا كلايفل، اختم انت المشهد. You can regale me too, Torgal. سيبه بقى عشان ده بيتحول وايه وعصبي.
قول حاجه كلايف. لا ما يختمش هو المشهد، ما ياخدش اللقطه. الناس كلها عماله تاخد منك اللقطه كده، انت مفيش كاريزما خالص. يلا ايوه كده، هو ده الكلام. اختم انت. عايش بس كده كده، انت حبيبي. يلا بينا. ماشي في الصحراء. كل واحد بعد ياخد مننا اللقطه يا عم. ايه ده؟ في نص الجبل. ناب دريك. يلا بينا. وقف تاني يقول له لا اله الا الله. لازم انا اللي اختم، فاهم؟ استنى. لا اله الا الله. يوم عمو قال له محمد رسول الله، يقول له لا ده انتوا بعدين بقى. ايه ده؟ نعم. جبتها منين؟ لا معلش، ده حديد صناعي، طرف صناعي ده. كده ترفس النعمه. ده اتقطعت، ده زعلان انها بتؤلمه. يا نهار اسود. طب اهربي انتي دلوقتي، ابعدي عن وشه، ابعدي عن وشه. I'll kill you, Rossfield! I'll rip out your heart! I'll tear you limb from limb! Peace, Hugo. The table لورد shan't hurt قائد you any للفرسان longer. الملكيين. He sought to humiliate me. Me! If you hadn't interfered, he would be dead! You truly تخيل ده believe بمنظر you were القائد trapped بتاعك. at the battle والله اسيب الجيش وامشي. Titan would have ground him into dust! And how would he have done that without his head? Shut up! You weren't strong enough, and you call yourself a dominant. Or Deal. rather, you did. You mock me, Harbert. اغبى كعبله شفتها في حياتي. Do you see, Hugo? You are weak. Fuck! But so long as that fire burns within you, there is still hope. There may yet be a way for you to take your revenge. Tell me, what must I do? انا مركب اطراف صناعيه. Just tell me. لا وانا خدت قوته باين، فهو مش عارف يتحول تقريبا. The heart. What of it? A mother crystal's heart is the most concentrated source of ether in all creation. Perhaps you could take advantage of that. Of course, the crystal would not yield her blessing to any ordinary man. But then, you are no ordinary man, are you? عمره بيحسس على قرعك كده في يا عم. بيعاملك كده ليه؟ Clive Rossfield stole your power, but others have suffered a similar fate and still managed to find the strength to conjure their icon. جارودة دي مثلا بعد ما سحبنا قوتها اتحولت برضه، مفيش فايدة. Like Benedicta Harmon. بنديكت. She too drank of the ether and gained a power beyond human understanding. She did. Benedict. يا ابني والله كانت مدوراها، انت مش راضي تقتنع ليه؟ I'll do it. My love. I'll avenge you. Run along now, Hugo. You need only follow the light. راح لقلب البلورة. كوبكا طلع كلاون، ده هو يعني اكبر. Mythos is here. عمل حرب عشان ينتقم لبنديكت دي. Well, it shall be so.
You may leave everything to me, your majesty. مين ده؟ مين دول؟ صاحب الجلالة؟ هو بيكلم مين؟ تعالى يا دعبس، مفيش غير انا وانت. هي جيل راحت فين؟ ما جاتش معانا؟ ما تحبش الحر؟ معاش صن بلوك؟ سيبناها؟ باين هو قال لها خليكي صح؟ يا دعبس ده وقته. ايوه اعمل نفسك بقى، مش انت اللي فسيت بقى. في حد مستخبي. يا ساتر، ده بني ادم ده؟ ده بياكلوا بني ادمين. لا وده جاي ياكل جنبهم، قال لهم ما بحبش اكل لوحدي. راح جايب الجثه بتاعته وراح راميها جنبهم وقعد بياكل. بروتين بروتين. Did the royalists bring them from Ash? ارض الرماد. استخبى انت اللي هياكلوك دلوقتي يا عم دعبس. انت بالنسبه لهم ابيتايزر، طبق سلطه. الى الظلام. يلا بينا. Are the beastmen part of the Woolly army now? How the hell did that happen? انت سايبه ليه طيب؟ انت بتعرفش تاكل كويس على فكره. على فكره ما تسيبش النعمه كده. السلام عليكم. في وجبه شهيه جايه تموتك. في وجبه من الوجبات اللي انت بتاكلها جايه تخلص عليك. تخيل تكون بتاكل فرخه تلاقي الفرخه جايه تحاربك وعماله تقتل فيك. اهدى اهدى يا عم، ده طلعوا موزعين. لا بس السيف الجديد عامل شغل. له شويه رعد. خليك نايم ما تقومش. خليك تعمل ايه؟ لا السيف الجديد عامل شغل. طورنا السيف، الدمج بتاعه بقى عالي 100 100. طريق منين ده دابس؟ ده طلع يجري خايف مني طبعا. خد يا جبان. تعالى نديهم الاعصار. خد الاعصار ده. افتكر دول هيطيروا؟ والله بيطيروا، ما بيميزش. الاعصار ما بيميزش، كله بيطير. يا ساتر استنوا. طب اثبتوا طيب اثبتوا. عايز اعمل فيكم شويه نار. الله عليا وانا بنتف وبشوي في نفس الوقت. وراك حاجه يا دعبس؟ نروح ونجي لهم بعد نص ساعه بس. خلاص شحنا الغضب. راح فين؟ راح فين؟ سايبني وماشي كده مش بكلمك. راح فين؟ معاكوا كلاب كمان؟ ما كلتوهاش ليه يا؟ So much for the men of the rock. Dhalmekia's finest. في قدرة نار بتاخد عدد في رحلة؟ لا والله. زي الإعصار ده برضو؟ كل دي بوابة. بس أنا بس آخد اللوت. أيوه اضرب براحتك. خد جناح الدجاج المشوي. شوية مخالب كده. شوية كهرباء. يا عيني. يا عيني مش عارف يجي. يا عيني. خد يا عم. خد شوية مروحة. خد اعمل منجم حر. المنجم حر واكيد يا عيني انت قاعد حران في المنجم. اوكي. في لوت ولا مش مستاهل. يلا بينا ابو الدعابيس. السيف جامد ده حقيقي. بص الدمج بتاعه 200. عملت له هو صح. بحسب ما عملتلوش اوكي ماشي اوكي كان يبقى شكل بوكسر في الاخر. ولا تصدق مش هو. ايه ده؟ الله. ماشي احنا هنقول هو منع للاحراج. هو السيف تقريبا نفس السيف تقريبا. منع للاحراج هنقول ان هو السيف الجديد. نبقى نشوف الموضوع ده ينفع فاست ترافل.
ما ينفعش. ماشي اوكي، نبقى نشوف الموضوع ده لما نروح الباك بقى. بس انا عملت كرافت السيف، مش عارف انا عملت له كوب ولا لا بصراحه. السلام عليكم. بطبل على الفاضي. ما انت انا اللي بعتك، انا اللي غلطان. لا بس تقريبا هو هنتاكد اما نرجع المخبأ. نتاكد من الموضوع ده عشان اللعبه دي اتلخبط. تعال بس، تعال ما خلصت. لما اخلص امشي. حتى ده بتشوطه في الهواء مفيش فايده. انتي الوقت لايف. شكلكم عايزين تطلعوا رحله في الجو. جميل. اطلع فوق الراجل، الدنيا حر. اطلع تهوى. هو الدمج بتاعها تعبان حبتين بس بتسحبهم جامده في الشكل. نعمل لهم مروحه بقى كمان. في حد اتضرب بس. ممكن تنزلهم. ايوه كفايه كده. سلام السلام. استنى اجيلك. خد بجناح فرقه. تعالى نعملها هنا. ندمجهم. هو اللي كان معاه موف، وانا اللي خلاني بقول ان مش هو، لان اللون فعلا لونه عادي، لونه ابيض. التاني لا، ما كانش لونه ابيض يا عم، كان لونه موف زي ده كده برضه. اضرب مين ولا مين؟ تعال يا راجل، تعال. تاخد مروحه. خد مروحه خلاص. وانا بعد ما فتحت السيف الكهرباء قطعت، فانا مش عارف، ممكن يكون معقوله ما سيفش، تبقى مشكله. طريق منين؟ ده دعبوس. ايوه وريني كده عشان انا مش تايه. انا عارف الطريق على فكره، بس انا بختبرك. لازم امرنك عشان برضو ايه الذاكره تفضل شغاله. حبيبه دبس. نقدر نطور الاعصار. بس انا معيش بوينتس كتير قوي يعني. ماشي يلا بينا. شويه فايتات تسخين كده قبل العاصفه. نعمه البرق الحمد لله. رضا. جرعه شافيه. طريق من هنا ده دعبس. من هنا ماشي. ليه بقى يا اسد؟ انت اللي منورني. وانت مش انت خدت بالك من السلم وما خدتش بالك من اللي مستني فوق عند السلم؟ بقول لك ايه انا حجمي صغير بس يحير. خد دي. نديهم اعصار. انتوا بس عاملين فيها جامدين. بس خلاص هو الاعصار هيخلص عليهم. انا ماشي. انا بقى السلام عليكم. عايزين حاجه؟ خلصوا وادوني رن. تفتكر هيموتوا ولا؟ ما ينفعش اسيبهم وامشي. والله يبقى شكلها جامد، يبقى شكلها كاريزما لو سبتهم ومشيت. طب اهو شفت بقى بعد كده. يعني انا عارف انا بقول ايه. بعد اذنك ما تقوحنيش بعد كده. انت قاعد بتعمل هنا لوحدك؟ الناس قاعده بتاكل تحت. انت ما بتاكلش معاهم تحت ليه؟ اللي جابك هنا؟ ده بيختفي. الله اكبر. الحجم ده كله بيتليبورت. جميل قوي. جميل. انتوا عايزين كلام مش منطقي. انتوا عايزين تقلبوها لا منطقيه. حلو قوي. يلا ابني نحاول. اعملوا قدره النار دي ولا اتحرك. نديله بجناح الفرخه ولا تهز. خد مخالف. ايوه كده. ويت. اديله بالمروحه. جميل. جبت جزمه. فديت بدري قوي. انت بتتاخر فيها يا كابتن. انت بطيء على فكره. بطيء. اضرب اسرع من كده. بعد اذنك. ماشي. ايوه بالظبط. انا عايزك تضرب بسرعه كده.
ترنح ترنح يا فرج الله. خد المثال حول عشان نهيل. اديله مروحه. راجل نص هيلث وراح. سهل سهل سهل. ما بيعرفش خلاص بيعرف تفاديت. انا تفاديت بس لعبه اسمها تفاداش يعني. انت عايز افاديها بكاريزما. باظت الكاريزما. بص ما تسيبنا اتفادى بكاريزما يا عم. انت حاططني في دماغك ليه؟ بص فديتها ظبطت اخيرا يا راجل. انت عايز ايه؟ عايز اهدى بس اهدى. استنى خدوا الاعصار ده. تفتكر هيتحرك؟ تفتكر هيتهز اساسا؟ انا هسيبك مع الاعصار تتفاهموا مع بعض بقى. يا ابن المجنونه انت سبت الاعصار وجيت. والله العظيم مش احترام، مش ادب ده. عيب والله. يبقى الاعصار قاعد معاك تسيبه وتمشي كده؟ عيب. دي قله تقدير الاعصار اللي انا عملته لك. خد مروحه بقى. ايوه ترنح تعصب. اديله جناح الفرخه. وانا مش بهيل ليه؟ ايوه كده. خلاص ما بيعرفش. خلاص راح فيها. خلاص يا باشا. ايزي خلصان. والله انت تعب نفسك على الفاضي. كده هتموت بجناح الفرخه. تلك جناح الفرخه هيجيب اخرك. تعب نفسك على الفاضي. هاتولنا بقى التقيل بالله عليكم. نبطل هيافه بقى والانيميز الهايفين دول. هاتولنا الكبير. يا ساتر يا رب. ما تيجي ناخده معانا ده. ممكن نقعد ناكل فيه 3 سنين. ده دبس بجد والله. ده نجيب له 10 فريزر كده، 10 ثلاجات كده، ونخزن اللحم بتاعه ونقعد بقى طول السنه ناكل فيه. ايه ده؟ وقاعدين بياكلوا لي في بني ادمين تحت. ما تاكلوا الطور ده. هو لحمه مش حلو ولا ايه؟ كل دي بوابه يا دوبك عشان البيضه يعدي منها. صحيح. عليكم السلام. نور علام. شعر. عليكم السلام. منور علام. By the flames. Come on, Togo. صاحب المطعم فخور بيه. ده تحطه عندك في المطعم ويعني مش محتاج تشتري لحمه تاني. Luke never did do things by halves. As if taking the mother crystal to his own wasn't enough. He had to build his castle in it. هو بني قلعه جنب باللوره. هو عامل مدخل حديد طبيعي يعني. قال يعني دي قلعه عاديه فاهم. قلعه في مدينه يعني قلعه في مدينه نصر عادي مفيش اي مشاكل. بعدين ما فيش الشخصيه المريبه دي. Let the trial begin. ايه ده؟ لا ما تفهم. انا عايز التايتل. ايه ده؟ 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 في ايه؟ ايه الليزر اللي طلع من صدره ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا كابتن؟ ايه ده يا كابتن؟ اسود دوست متاخر. ايه؟ ايه المخالب؟ انت ايه مش فارقه معاك؟ خد بقى الاعصار بقى وبعد اذنك تقف مع الاعصار. الاعصار لما يجي لك تقف معاه بعد اذنك. ما عرفتش افديه. خليك مع الاعصار شويه. كده برضه بتسيب. حتى انت بتسيب الاعصار بتاعي. انتوا ليه ما بتحبوش الاعصار؟ ده مسالم والله بيحبكم.
هتفرق معاه في حاجه دي؟ اهدى ابو كبات، اهدى ابو كبات. طب استنى بقى، عايزنا نتعصب؟ شكلك عايزنا نتعصب. طلبناها وننتهي. انزل لي بقى على الارض. خد دي. ايوه نهيل، ايوه الهيل، اديني في الهيل. خد اجنحه الدجاج. خد مخالب النمر. خلاص خلص مش لاقي حاجه ثانيه اديها له. ماشي خلصنا له ربع ليله. انت بتعمل ايه؟ مش قدك احنا. ايه النطه دي؟ خد بقى اجنحه الدجاج. بعدين بقى انا مش عارف افاديله اي حاجه. اعمل يا عم. دي الوحيده اللي بفاديها. خد بالمخالب. ايوه الله عليك زي الفل. شواحه بيضرب. الله عليك. نتعصب بقى عشان نهيل. عيش اي سكيل عملها يا ابني. خد بقى ما تتعبنيش. خد الاعصار ده بس تخليك جنبه بعد اذنك. حافظ ازاي. خد مروحه. خد جناح. عصب كمان. خد كهرباء. يا عيني فشخ. يا ساتر يا رب. الواد ما بقاش في حاجه. خلاص خد. ايه ده؟ هو ده طيرني في الاول كده ازاي؟ غبي والله غبي. بتضرب فين يا غبي؟ خد مخالف. وطفى التصل. شيء ما بيتفهمش. بس خلاص. الله عينيا بتعيط من كتر النور. ده بس داخل يشتم. عارف اللي هو دعم معنوي. اللي هو انا موجود هنا، انا معاك اجيب. انا عايز الوجبه الرئيسيه. عمالين تنزلوا لي في سلطات ومخللات. انا عايز الوجبه الرئيسيه بعد اذنك. Seems we're expected. انا ما خدتش بالي من اللي واقف عمال يتفرج فوق ده. So this is the power of mythos. ايه موضوع ميوسوس ده؟ كل واحد يقول لي ميسوس. وبعدين ده انا ما اتحولتش كمان. باور ايه؟ انا لسه من غير ما اطلع العفريت. انتوا شفتوا باور؟ انت يومك اسود. انت وكوبكا بتاعك ده. Did the orcs do this too? الاورك هم اللي قتلوا الناس دي؟ عشافية عائلية. ايه اللي جابك؟ خليك في بيتك. ايه اللي نزلك؟ كده ميت وكده ميت. خد شوية مخالب. ايه اللي طلعك؟ يا ساتر يا رب. الله خلاص انزل تحت. عايز ايه؟ عايزين ايه؟ هما كلهم بينزلوا تحت. في ايه؟ انتوا خايفين مني؟ تعالى بس يا ما تخافش، مش هعمل لك حاجه. تعالى انا اللي نزلت تحت الموضوع. يا ابني اصبر، انت رايح فين؟ انا وراك. موت يا سيدي بقى. يلا عاش يا دعبس. دعبس عامل زي اللي بتديله الدراع المفصوله يلعب. فاهم؟ هو ما بيعملش حاجه، بس يعني هو بيتنطط وخلاص. هو حاسس ان هو بيشارك. هي بصراحه فايدته الوحيده الطريق.
يا ريتك ما قلت لي. مش شايفني بضرب صاحبك؟ اصبر يا بابا اصبر يا حبيبي. What the hell is going on? Are these things here for me? Or for him? سانقذ جيل سمب. انا لا، انا اتحرق، لكن جيل لا، جيل تموت، لكن كلايف عادي. الشجاعة، سيستخدم بعض الخصوم قدرة الشجاعة لتقوية الحلفاء القريبين. حلو، وريني الشجاعة دي، وريني فين الشجاع. انت الشجاع بتاعهم يعني؟ خد عم الشجاع، خد عم الشجاع. مات الشجاع، هو ده الشجاع بتاعكم؟ ده اللي انتوا بتتحموا فيه؟ تعال وانت تعالى، ما خلصتش كلامي لسه. فين الشجاع؟ فين الشجاع؟ تعالى يا شجاع، خد يا شجاع. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ لا لا، انتوا شكلكم عايزين الاعصار، شكلكم عايزين تتفاهموا مع الاعصار بتاعي. اسحب لي واحد منهم، تعالى انت كده. الاعصار ده بيعميني وبيعميني. هيل هيل ليفل اب. ده باشا قليل مخالب، ده حقيقي، ده حقيقي. محتاجين يا اما نطورها. جرب التايتن. يا تصدق سكيلز التايتن صحيح، نسيت. طب تعالى، عايزين نغير السمات. لا العتاد. ايه بقى حكاية التايتن ده؟ Is this your doing, Ultima? اوه الدايرة بتاعته شيلد، حلو ماشي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ شيلد ايه؟ في ايه؟ ايه الضحك ده؟ ايه الضحك ده؟ وبعدين بقى الشيء ده شكله هيتعبني. المروحة نحة عصب، نعمل سكيل. ما ترحموش ما ترحموش، على طول ورا بعض ورا بعض ورا بعض على طول. انت جاي تترنح دلوقتي؟ انت لسه فاكر؟ انا حاسس قدرة التايتن دي هبلة حبتين. هو قالك لو عملت تفادي مثالي، استنى كده. بيعمل دامج جامد. يا ابن الغشيمة يا ابن الغشيمة. مش عارف اعمل تفادي مثالي. ايه ده؟ هو ده دامج جامد؟ ايه يا عم ده؟ عايزين جرعة شافية. طريق من هنا ده لعبس هنا، يعني هناك مفيش حاجة. يلا كده وصلنا للهدف الرئيسي، الطبق الرئيسي.
You've been busy, Kupka. في حد كل فراخ. Where did you go? كان في حتتين فراخ هنا كانت عيني عليهم او لحمه يعني. بس عشان عنصر الارض Heart. كفايه He's بقى in the فايتات جانبيه. sanctuary. I can feel it. Come on, Toggle. مش هنط. طبعا لغايه ما اوصل لتحت اقعد احارب لي فايتين ثلاثه كده صح؟ فين انهي بوابه فيهم؟ والله مفيش فايتات. استنى بقى عشان شكلنا داخلين على ايه؟ خناقة. كده كده مش مطورين حاجة فيها اصلا. Just what I needed. خلصت ولا ايه؟ المفروض العصار ده لما يخلص يعمل صوت زي الميكرويف يصفر كده اللي هو تيت تيت. تاني لا بقى. فوق ينزل تحت. بعدين بقى تعال. That better be the last of them. لسه واقف من ساعتها؟ ده قلت هاجي ليك اتحولت وخلصت. I've missed you so much. هتحصلها ان شاء الله. Kuka! الحقه قبل ما يتحول بسرعه اقتله. شكلك عريان، شكلك والله شكلك عريان. Swear to you, my love. شكلك كده سلبوته. We will never be parted again. What's wrong with him? لا مفيش حاجه. وبعدين بقى والله قلت كده، والله قلت كده. اوكي. ايه ده عفريت؟ You get away from her. طلع لسانه. بيغيظه. Benedicta! خد منها حته. ايه ده؟ مش عارف اظهر ولا لا، يخرب بيت كده. I'll kill you, Roswell! يا عم انا وراك اصلا. Oh shit! He's priming. بيتجلى. بعد ايه؟ Not now.
وراح فين؟ وكان واقف قدامك من شويه. ما تحرجناش تاني والنبي. لا والله ما احرجناش. اوبا حبيبي يا بيبو، شكرا جدا على الانتساب. منور يا بيبو، منور. انت دايما تيجي متاخر يا شوشو. ايوه افتكر التايتن ده كبير قوي يعني. افتكر اكبر من عفريت يعني. احيه مقارنة ده انا جنبه عيل صغير. لا تايتن حتى واخدين تحسهم مقتبسين الرسومات فعلا من اتاك اون تايتن، مش رسومات المنظر يعني. ده بيعمل جنريشن يا عم. احيه رجع دراعاته، رجع دراعاته. يا نهار اسود على المنظر. ولا بيهمنا، يضع سره في اضعف خلق، وحسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. يا لهوي على الطيران، ايه الرشاقه دي؟ ده جايب الرشاقه دي منين يخرب بيتك؟ خد في رجلك، خد في رجلك يا وحش، يا وحش انزل لي تحت. انت بس لو تنزل لي تحت اعرفك شغلك يا وحش. يا دوست والله يا روان، بس جت متاخره تقريبا. تو سلو يا اسطى. انا بحاول اجيب له حاليا رباط صليبي تقريبا، بحاول اجيب له اصابه في رجله يعني. انا مش بحاول اقتله، انا بحاول اجيب له اصابه ملاعب. خد يلا، خد ده. ريح دكه شويه بقى، ريح على الدكه شويه يا عم. انت نفسي اتخانق مع حاجه تانية غير صباع رجلك. انا في خناقه، انا في خناقه مع صوابع رجله حاليا. لا اله الا الله. هو دمج وغبي بصراحه يعني. هو ما لمسناش كتير، بس لما بيلمس بيدمج جامد. انا عمال اضرب فيه بقالي ساعه. اهدى بقى. ده ما عندوش وتر اكيلس، ده عنده عمود اكيلس، صاروخ اكيلس. ساتر اهدى. احي داس عليا. هو انا صرصار؟ احترمني، ده انا عفريت يا عم. يا عم انت. ايوه اخيرا ترنح يا اخي. مستقبله الكروي. نخليه يعتزل من سن صغير. ايه طلعت له لوشه، بضربه في وشه اخيرا، بضربه في قفاه. مش مصدق والله، بضربه في قفاه اخيرا. لا انا مش نازل تحت، خليني فوق شويه، خليني فوق شويه. ده بيضحك. خد يا جبان، جبان. طلعت حجم على الفاضي. يا نهار اسود، يا نهار اسود. ايه ده؟ ايه يا ابو الكباتن، يا ابو الكباتن صلي على النبي. عارف انت لما تقعد ترش ميه على صاحبك في البحر؟ نايس تريك. واخد بالك انا هادي وانا متحكم. شيل. لقد تعلمت التأجج الفائق.
هيجيب لي حجر كبير بقى، حاجه كده هيرمي عليا الكره الارضيه تقريبا. صخور عادي، دي صخره دي، ده كوكب. لقد تعلم كليف في التأجج الفائق، اضغط باستمرار على R2 مربع وقفلته لإحداث انفجار شديد. نعم. يعني ايه الكلام ده؟ R2 مربع؟ يعني نعمل كده في الصخرة اللي جاية عليا دي؟ افريت ليس عرضة لتلقي الضرر، يعني ما بياخدش دامج لما يكون بيعمل تأجج. انا مش عاجبني التأجج الفائق ده، مش عاجبني. طيب R2 مربع، يا فرج الله، يا رب يا ساتر. حي. ماشي. طب ما انا افضل اعمل بقى R2 مربع. استنى كده. ايه ده؟ هو ايه؟ ده ابيلتي بتشحن. اوكي، انا بقول في ايه؟ ده ابيلتي بتتشحن. ايه ده؟ انا معايا هيل والله العظيم. ايه ده؟ يعني انا هزمت الانيميز اللي فاتوا دول كلهم من غير هيل؟ الله، ده انا جامد بقى. استنى بس، استنى ده طلع فيه هيل يا عم. اهدى اهدى نفسك. اي يا ابن الجزمه، انزل لي تحت بقى، انزل لي. عرفت بتجيب الرشاقه دي منين؟ صوت الارض. اشحن. خدتها. بص بيعدل ازاي. الانيميشن هو بيعدل جسمه حلو. بص جامده دي. روح له يا عم. انا هجننك. انت ضخم بس انا سريع. ما ظبطناش كويس، مش مشكله. ترنح اخيرا اشوف وشه. خد يا جزمه، اديله على قفاه. يلا شمعه واديله على قفاه، شمعه واديله على قفاه. لا استنى، طلعني فوق، انا عايز اضربه على قفاه. خد يا جزمه، خد يا ابو قفا، خد يا ابو قفا. لا مش نازل، خليني فوق شويه. اهدى. خد في ركبك. مش نازل. ايه رايك بقى ان انا مش نازل؟ هزمته وانا فوق. ايه لا ده بيعمل بيتزا يا عم. لا اله الا الله. لا الباور ده. ما يجيش حاجه جنب العملاق المهاجم. ده عملاق تعبان. انا والشيف اصلا. وايه يعني؟ انا اشرب جمرتين هذا عفريت. يلا ما تاكل حاجه عفريت عشان شكله اتعصب. كل اي حاجه والنبي، ورك فرخه. طيب
خناقات بقى دراجون بول اللي بندمر فيها الكواكب دي. يا ساتر على الحفرة. ممكن نستخدمها والله في الطرق. عملنا طريق في الجبل. كل ده عشان كلب اللورة. يا نهار، قلت له العملاق المهاجم. احيه احيه مؤسس مين؟ انت رايح تهاجم برضو يا ابني؟ نجري يا ابني نجري. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا جاي انا ولا بخاف منك. انا فاتح سبرنت وجاي. ميسي جاي عليك دلوقتي. احيه احيه احيه. فادي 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 فادي. يا نهار اسود يا نهار اسود. انا عايز اعرف الثقه اللي انا بهاجم بيها دي جايبها منين. والله انا جايب الثقه دي منين مش عارف. وداخل بصدر فاتح صدري. في حاجات بتطلع من الارض دي تبعك تبعه. ايه اللي جابني ده؟ تضرب نفسك؟ يا بجحتك يا اخي، يا بجحتك والله. يا بجحتك يا عم عفريت. شت انا مش فاهم حاجه. اوكي في عفريت وول شت. ايه يا عم ده؟ ايه يا عم ده؟ انا اتبهدلت في الجاريه دي. انا دايما اسمع عن النمله اللي قتلت الفيل، بس اول مره اشوفها بجد. اول مره اشوف النمله اللي قتلت الفيل دلوقتي حالا. انا ضربته فين بالظبط؟ ده ايده؟ انت عايز تقطعها له تاني؟ ده انت رخم. انا خليته يضرب نفسه. مخفف. مش قوي. شاف الكبار عامل ازاي يا راجل؟ صلي على النبي. يقول كلام غير ده. نعم. لا بلاش هاي فايف. بلاش هاي فايف. يا ساتر. بص ضوافرك. بص ضوافرك. بص ضوافرك يا بابا. عيب كده. عيب كده. الناس تقول ايه؟ عيب يا بابا. راح فين؟ لا بوكس ايه؟ انت بتهزر. خد في دراعك. بس انا بضرب في جبل. قوم من بين صوابعه. ايه ده؟ لا صلي على النبي. والله ما قدك. والله انا ما قدك. اتحرك يا عم العفريت. استنى لسه ما خلصتش. دايما اعملها من غير غول. ماشي دمجناه شويه. ايه عيب بقى. ده انا العفريت. ده انا ابو العفاريت.
صباعك ده شويه. ايه عملنا شويه دامج حلوين. ما انا يا نهار اسود. استنى ما تشيلهاش دلوقتي، ما تشيلهاش. خلي ايدك شويه. هات ايدك بس، هات ايدك. عجباني التفادي. استنى. لا ما تشيلهاش، اصبر يا ابن الجزمه، ما تدمجش. ملحقش اضربه. خد هنا. شوف الدمج اللي عملته له قد ايه، ولا حاجه. رايحه فين دي؟ والنبي ما تشيلها. ايوه كده. مترمي. معركة مع ايده فعلا. انا مصمم اقطعها له تاني، فاهم؟ انا رخم والله، لا اقطع لك ايدك تاني. لا ما تتعصبش، وحات امك مناصب. شال الارض اللي انا كنت واقف عليها. ايه ده؟ ما انا فادتها. وايه ده؟ عيبة ومقرفة. بيصرخ، شفت؟ يعني عندك قلب؟ انت قلبك حجر خير. ايه حاسس اني بتخانق مع كوكب. اوه، بنسى الموجة اللي بتيجي بعدها دي. في اغنية ميتال شغالة. خلصت؟ ودي ابعد. حلو خد شويه دامج حلوين. حلو. راح فين؟ يا ساتر، ايه ده؟ لا مفر. متنا. استنى ما تمشيش، استنى. جزمة، نشيل ايده بسرعة. روح له. ولا الهوا. مترنح. ايوه، هات ايدك.
بس كده. مش ملاحظ ان الترنح قصير حبتين. فيها ازاي دي؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ اتنين تلاتة. خلاص اقعد شوية. بيعمل ايه؟ استنى خد السكيل دي على السريع. ما انا نطيت. ايه ده انت رايح جاي يا ابن الجزمه؟ الحمد لله فادتني، الحمد لله. جديده رايح جاي دي اول مره السويد بدأ يسخن. عملها له الجو. اوه خد دامج جامد. مطر الجرانيت. لا ده سهل، ده يعني تقريبا سهل. خلاص المطر خلص. كرباج الكرباج الكرباج كرباج كمان. اوه ماشي الحمد لله لحقت نفسي في اخر لحظه. ما تشيلهاش ما تشيلهاش. استنى بس خلاص شيل. يعمل فري سكيل. ايه تاني؟ ايه تاني؟ كل شويه اتخانق مع ديلو فاهم؟ ما بقدرش غير على ديلو، ما بقدرش عليه هو شخصيا. كل شويه شخصنها مع الديل بتاعه. خد كرباج في دراعه. يلا على وشه بقى، كفايه لعب عيال. يلا على دماغه. الكرة وهي في ايدي حسيت ان هي قد الكرة الارضية، لما راحت له حسيت ان هي رزاية. انا عمال اضربه باجزائه. وايه ده وراح فين؟ وراح فين؟ ايه ده؟ انا واخد دراعه وماشي. دمر دي دمر دي. شت ده جايه تحت دي. هات دراعه ولا ايه؟ هات اللي تحت. هات دراعه.
هو دراعه جاي يتفرج. ايه ده ايه ده ايه ده؟ مش لاقي حاجه اضربها. هيد شوت. هيد شوت ايه؟ فلقوا. اوه فلقوا نصين. حقيقي. ايه ده يعني ايه؟ ده احنا جوه قلبه. هو في هوجو صغير جوه. ده هوجو الصغنن. عارف انت ما حد يقول لك جواه طفل، ده جواه طفل فعلا. طبعا طفل بالنسبه له هو يعني، انا بالنسبه لي ده مش طفل خالص. خد يا قرب هنا يا ابني. جزمه اداني في وشي. خد دي. بس تعالى. لسه خناقات اطفال والله. صغيرين بيضربوا في بعض. تفادي دقيق. تفادي دقيق تاني. تفادي دقيق تالت. بس هيلثه كبير قوي. يا ابن الجزمة. يا تقرب مني. هو عمال يترنح من الصبح اصلا. هو لسه يترنح. هو مقضيها ترنح. كمان مش كفايه. شويه مساج في ظهره، شويه مساج. حاسه بيقول ايه؟ تعالى في حته يا اسطى والنبي. وراح فين؟ انت مش جاي معايا؟ انت تقع عليا؟ لا مش همسكك. يا ابن المجنونه. هيل عشان مش ضامنين بيعمل ايه ده. ايه ده بيحكي؟ ايه ده؟ ما جاتش فيا سبحان الله. بعد كل ده تفادته. انت عامل فيلم هندي على الفاضي. تفادي. طب كويس تفاديناها. خليك يجري على الحيطه كده زي البورس. استنى كده. قرب مني بقى. خد دي بقى. اوه ضربني بس ماشي. هات هو مترنح كده. تعالى لي هنا. تعالى لي يا عم المترنح انت.
خلاص راح فيه. السكة طويلة فشخ. كل ده جوه جسمه تقريبا، جوه الجبل اللي انا فلقته نصين. ده بخده طيرني بخده، بحاول اديله بوسه تقريبا. استخدم ليفر يتحول، شكلها بقى اقوى. دراعاتي كبرت حبتين. خد الجلافز الجديده بقى، جرب الجلافز الجديده. يا ساتر يا ساتر، تايسون ومحمد علي كلاود. وبيصدها بالقرع يا عم، ايه الراجل ده؟ أخيرا ماشي. هي حلوه، هي حلوه. مش عارف ليه أغنية التايتن اللي قبلها كانت أحلى، بس يعني مش وحشه برضه، فيها كده. ايوه بيرجع لحجمه الطبيعي. ما تقولش لسه فيها. ماشي حبيبي. ثلاث بلورات كده، دمرنا 3 بلورات من اصل 5 بلورات بقيلنا بلورتين نبقى خلصنا على كل البلورات اللي في العالم اللي احنا فيه ده، اللي بيستمدوا منهم السحر والقوه اساسا. يلا حصل بنديكت، يلا روح مع حبيبتك، يلا بقى قلب. ايه يا اسطى في ايه؟ ده بينزل. ودني. اوه مسعد حبيبي يا مسعد، والالرت الجديد. ليتس جو بيبي. احلى مسعد في الدنيا. شكرا ليك جدا، شكرا جدا على كرمك وعلى الدونيشن الكريم جدا حبيبي يا مسعد. والله الدنيا. شكرا ليك جدا يا مسعد. شفت الفايت. مسعد عال عمري has just donated 84 ريال سعودي و99 هللة سعودية through super chat. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير يا راجيا، انت جيتي متاخر حبتين. حبيبي يا مسعد شكرا ليك جدا والله، شكرا على كرمك، الله يزيدك. تعالى ما نشوف بقى، ده جوشوا اللي ظهر ده تقريبا. ايه موضوع ميثوس ده اللي كل شويه؟ Is that you, Ultima? What do you want? Your soul is tainted with worthless human will, yet your thirst for power remains undiminished. With every sip you take, you grow in strength, and soon you shall achieve perfection. I don't know what you're talking about. You will accept us, Mythos. It is inevitable.
عم انتوا مين ومين مين؟ Created for this purpose, and you shall serve it. Never! قال لك انت فاكرني زي الموزعين التانيين ولا ايه؟ افتحلوش الباب. Consciousness. We see now. Human will is so insubstantial it cannot exist in isolation. You mitigate its weakness by interweaving it with your consciousness. We believed we had merely to purge you of your will to claim our vessel. It appears we first have to sever every thread of the consciousness that supports it. يا نهار ازرق ايه يا عم؟ No matter. The time to build a new world is not yet upon us. We will contemplate. يا عم جوشوا الراجل ده. وبعدين كل شويه يسيب لي ريشه ويمشي. Thank you, Joshua. مش قلت ما ده محبوس في جوشوا ولا هو هرب منه؟ One can no more command the power of ether by drowning in its flood than one can constrain the tides by standing in the sea. I had thought Hugo wiser than this, but it seems his head was full of rocks after all. هيوجو عاقل. انت عبيط يا اسطى. هيوجو مين اللي عاقل؟ Titan was strong. Your Majesty. But Mythos is stronger. ايه ده شبه كلايف؟ ايه ده مين ده؟ برناباس ده مش For 5 years that man lived only for revenge. Clinging fast to a fiction even as it swept him into the abyss. One cannot change one's nature through force of will alone. Only the Almighty can do that. Hugo Kupka, the man who gave his life for a woman's head. بالظبط كده. ده تقريبا الملك بتاع الولود دول، لان بنديكتا كانت شغاله معاه، فده تقريبا الملك بتاع اللي هم الولود. Like all the rest. بس في الاول افتكرته كلايف، قلت ايه اللي جاب كلايف هنا؟ That the death of a mother crystal should be so beautiful. واحنا بقى بندمر البلورات دي عشان سيد كان عنده اقتناع ان احنا لو دمرنا البلورات الآفة اللي بتاكل العالم اللي احنا فيه هتنتهي، لان هي سبب الآفة دي البلورات والقدرة بتاعتها. انا حاسس هنا صح، هنا تقريبا هنا. Some medicine, my lord? I have salves, potions, anything you need. صح. Stop bothering me, urchin, هنا. or you'll feel the back of my hand. مش عايز اشتري منها البيت الصغير. You must consider. ايوه هنا بس. اوكي سكيب. والله لو هتقولوا اهم حاجه في الحياه. ماشي. المخبأ، نرجع المخبأ تاني. مش دي الخيمه؟ انا عملت سكيب والله ما اعرف قالوا ايه وايه اللي حصل، حتى لو اكتر حته محوريه في اللعبه اعمل لها سكيب.
ايه اللي حصل بقى؟ طنشوا. Better give Otto the good news. تحدث الى اوتو. جوشوا كي يكلم بهاموت ده والله وصل له اخيرا. طب وقالوا حاجه مهمه ولا جه يكلمه وخلاص؟ يا ولاد الجزمه انا حطيناها في لقطه مهمه كمان. هنفهم من السياق مش مشكله. جاتش على دي مش مشكله. Clive, you're back. I am. And with glad tidings for once. Hugo Kupka is no more. Well, زعلت me. All of our comrades who lost their lives back at Sid's place be smiling down at you right now. We had a stolus from Lubor saying Drake's fang had fallen. I expect that was your doing as well, was it? It's a long story. ومعركة طويلة. I'll bet. Welcome home, Clive. It's good to be back. You look better. I feel it. على اساس انها كانت بتتعب معانا. مش بتعمل حاجة. Next little adventure. You're not leaving me behind again. Wouldn't dream of it. Otto. Any word on the royalist move? كان بيقول له افتكرتك ميت واخر مره شفتك واحنا صغار. انا فاكر ان جوشوا تقريبا قال بهاموت ده كان صاحبي واحنا صغيرين وبتاع. الذاكره الثانويه الحاجه مش فاكرها. طيب في حاجه تانية اتقالت ولا هي دي؟ Since I've been away. Shouldn't you be putting your feet up? If you really want to know. فيفيان. Go and have a look. Thank you. نروح نتكلم مع مدرسه التاريخ. وريني بقى موضوع السيف ده عشان انا متاكد ان انا عملته. بس تعالى نبص Welcome home, Clive. I was hoping you'd be back soon. حبيبي. What do you need? استخدم المنتظرة. Sorry, will it be? ما سيفتش اللعبة. شفت يا ولاد اللذينة. اوكي بص ده اقوى من اللي معايا الجرايند ستون ده تمام. بس انا ما كنتش واخد بالي من حاجة بقى. انا عشان اوصل للجرايند ستون محتاج ناقصني ايه؟ صاعقة ليفين دي تمام. عشان اعمل صاعقة ليفين ناقصني ايه؟ فليم تونج ده تمام. عشان اعمل فليم تونج ناقصني الستورم كراي. والستورم كراي اهي اقدر اعملها. ايه الفكرة ان احنا كنا محتاجين نعمل الستورم كراي Should last you a good while. وبعد كده نعمل الفليم تانج دي. Not bad, if I do say so myself. وبعد كده صاعقة ليفين. Should last you a good while. وفي الاخر نوصل لجرايند ستون. نقوم عامل له ده اقوى من اللي معايا. بص الدمج بتاعه 225. حبيبي يا مصطفى والله يا جيمو ربنا عالم الواحد بيحبك قد ايه من ايام ووكينج ديد. عاش انك قتلت تايتن الجحش. حبيبي يا مصطفى شكرا جدا على الانتساب. حبيبي يا درش دورنا معلم. بس بعد كده ايه نعمل الجرايند ستون ونعمل له اكويب. الحاجات دي بقى هي اللي محتاجه ايه؟ نقتل وحوش من على اللوحه اللي بره. يعني الالكتروم ده محتاجين نقتل وحشه من الوحوش. بس مش مشكله بقى. اوكي يعني فعلا ميدو طلعنا انا وانت غلطانين. انا بعتك معلش. تحدث الى فيف مدرسه التاريخ بتاعتنا. الصوت مش لايق مع الحجم. على مين؟ ايه ده؟ هي فين؟ ايه المزاوله دي؟ البلكونه اللي انت حاططها. لا بس المكان جامد فشخ بجد. تحس انك نفسك تعيش في مكان زي ده. اللي هو تحسه زي السفينه بس هو مش سفينه. هي جزيره كده صغنونه. هو الشات هادي ولا معلق ولا ايه؟ مش عارف. اوكي الشات هادي.
became of بس انا لقيت الشات واقف في بحث معلق عمال اعمل ريفرش. مس فيفيان The conquering hero returns. ده مجيد مدورين، اهم حاجه ان انتوا مدورين دون ان يخدش. ده انا اتفشخت بالظبط. Well, the fact that you came straight to me instead of visiting our resident physiker suggests that you picked up something more important. A scent. رائحة. لا ما تقوليش The كده. scent of Waludas. The very same. But whatever plans Kupka was hatching with the royalists, he took them to his grave, as did his men, slaughtered by the orcs who'd taken over the Fang. The orcs alone. I've never seen such creatures in storm before. The Waludas must have ferried them over from Ash, but why? Why work to rescue Kupka only to invade his home, the mother crystal of an allied nation, and let both fall? It makes no sense. Do you know the tale of the blind men and the Adamantus? One can often be led astray by focusing too closely on individual details. One must instead see the bigger picture. And what bigger picture is there than my map? يلا بينا على خريطتك. The kingdom of Walud claims dominion over all of Ash. It is a nation forged by the bloody conquest of Barnabas. أيوة بارناباس ده اللي شبه كلايف. دوميننت أودن. يعني بارناباس ده بقى دوميننت لأودن. بيستدعي الأيكون أودن. شفناهوش أودن ده تقريبا إلى الآن ولا إيه؟ 849. The Battle of the Twin Realms in 865. The Battle of Belinus Tor in 873. Wheresoever his armies fought, Odin was found where the fighting was fiercest. But of late, the warrior king appears to have laid his sword to rest. Battle rages for control of the crystalline dominion. Yet Ram sends not a single ship in support of his Dalmekian allies. Meanwhile, the Blight ravages great swathes of Ash. Yet warlike Walud shows not the faintest interest in laying claim to untouched lands. So why go to the trouble of sending an army of orcs into the heart of Drake's Fang, only to make no attempt to claim the mother crystal for Walud? It can hardly be for lack of men. Tharm's armies rival any in the Twins. No. We have not seen the last of the Waluda standard. Odin will ride again. It is but a question of when. And on that day, who will be trampled underfoot? ما تخافيش أنا أبو العفاريت أنا هتصدى له. In summary, I know not to what end the royalists betrayed Kupka. I know only that it is part of some broader scheme. A scheme tied to the ambitions of one man. King Barnabas. But there is no need to wallow in confusion. If one is to cure a sickness, one must first identify the symptoms. And your Lord Uncle has volunteered to do just that by keeping an eye on the royalists' movements. He's really throwing himself into this. Indeed he is. Which means all that remains for us to do is await his reports. Well, not quite all. The people of the Hideaway must hear the news. Justice has been done. The wounds he left that night are still raw. Especially for those who lived with Sid the longest. Consider it the price of today's instruction. I've never known you to be sentimental. I suppose we Very well. يعني لازم مط فاهم. يعني المره اللي فاتت قال لك استنى لغايه لما فيفيان تدرس الموضوع، ولغايه لما فيفيان درست الموضوع فضلوا يلففوني في المكان. دلوقتي استنى لما عمك يدرس الموضوع، ولغايه لما عمك يدرس الموضوع اقعد لف في المكان. الله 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 حبيبي يا زين. السلام حبيبي يا زين. تحدث إلى كارون الرشيد، تحدث إلى بلاك ثورن، تحدث إلى هرب بوكريتس.
طب ما نجمعهم ونخطب فيهم بدل الشحططه ووجع الدماغ. ما عندكوش ممبر هنا؟ انا لازم اروح اخطب في كل واحد. تخيل شيخ الجمعه يعدي عليك في البيت، كل واحد يعدي في البيت يخطب عنده شويه. ما نجمعهم ونخطب كلنا. Clive, have you come seeking the gift of knowledge? No. To share mine, actually. مشاركة معرفتي. Hugo Cooper. كنت تعرفها انت دي؟ بتاع المعرفة؟ ده جاله زغط. Can it really be true? انت نمت يا حاج. He is the big baby. الأطفال And with متنمرة. good reason, children. These are tears of joy. We must offer up a prayer to your parents that the heavens might weep with us. There shall be no lessons today, only thanksgiving and merrymaking. أعلى لكم الصوت شوية ولا مظبوط؟ All right. Brilliant. Finally, a new dawn has broken. حاج أيوب. It has. تاريخ كان بيعيط مش نايم. Thank you, Clive. I cannot wait to share the... ومولع شمعة في عز الشمس في عز النهار كده، مولع شمعة. هي مصاريفه خلاص. انت عارف فاتورة الكهرباء بتيجي كام؟ Good news. Hippocrates. After Kuka fell, Ultima came to me. I need to know what he is. Have you learned anything? Alas, no. And not for want of trying. I have scoured nigh every historical tome in our collection and found nothing. يعني ما حدش Not عارف مين even the ألتيما sort ده. of conspicuous absence that might suggest a concealment of fact. But I saw him with my own eyes. مش بعينك قوي، احنا Don't doubt that كنا you did. نايمين As تقريبا. it seems you are the only one who has. To others, he reveals naught. We see only that which he leaves in his wake, like some terrible force of nature beyond the ken of mortal man. A bringer of death. Whether the Ultima you met with was the being itself, or merely another projection of its power, I know not. But until I do, my investigations... Thank you. تحريات. ما قاليش معلومة مفيدة وفي لك هكمل تحريات. هتكمل فشل. كمل فشل يا فاشل. ما طلعناش منك بمعلومة مفيدة، ما استفدناش أي حاجة. ده كارون دي كارين اللي هي الست العجوزة. Well, someone looks pleased with himself. السيجارة بتاعت سيدا. It's true what I'm hearing then. Nothing escapes you, Lady Karen. It's true. Kuka is dead. No more looking over our shoulders then. Good. I'm starting to get a crick in my neck. Don't let it go to your head though. أنا قلت حاجة. إيه الست دي؟ الست أنت افرحي، حسسيني بإنجاز. تقول لك ما تختارش. اختار ليه؟ أنا قلت حاجة. الواد ما احتفلش حتى يا عيني. عشانك لايف. يلا والله أنت جامد. يلا إن أنت قتلت كوب كلب. الناس دي منافسنا منك على فكرة. طعم الحداد. Blackthorn. أرجو إنك تحتفل. Do you have a moment? What is it? I'm busy. I wanted to tell you that Hugo Kuka is dead. ها. I can't tell you ده رياكشن حلو ده. how long I've been waiting to hear those words. This is it then. A new beginning under a new Sid. I'll try to live up to the name. ماشي. بقى الست دي هي اللي رخم. Right. Let's see if Otto has anything else for me. باجي هنا وبسمع الموسيقى دي بنعس. يعني الموسيقى من كتر ما هي رايقة فاهم بتحس إن أنت تبدأ. I'm telling you, it's سقط. true. I heard it from Otto's own lips. Hugo Kupka is dead. يا عم أيوة مات يا عم. في إيه؟ أنتوا مش مصدقين ليه؟ مات والله.
حبيبي احلى مسا. السلام عليكم. سلام شعبي قوي بلدي. You barely sat down since you came home. Vivian got you running errands or something? يا Just عم. spreading the word. موسيقى البنك تصدق صحيح. تين تين تين. Professor's got a soft رقم side. 25 شباك 6. I never have guessed. No. She was right, though. But you ain't told everyone. I can think of plenty of friends back at the old hideaway who'd sleep more peacefully for now, not least of all Sid. You should tell him. ازاي؟ نعم. You're right. I should. And I will. Well, when you do, be sure to take me with كمان؟ you. She's been going at it hammer and tongs down in that workshop of hers. Trying to do her father proud. أبوها يا I can't راجل. remember the last time she visited the old sod. Very well. يعني مد دي أخت بنت أخت بنت سيد يا راجل. اتمنى يكون قصدك ان انا ازور قبره، عشان بس ايه انا قلقان منكم، انتوا لعبه غريبه. يقول لك روح اتكلم مع السيد القديم. غير الموسيقى بتاعت المكان يا عم، دي معليهاش كوبرايت خليها، ما تضمنش الباقيين عليهم كوبرايت ولا لا. He cracked the crystal too. الناس دي مستهزئاني قوي، محدش مصدق ان انا قتلت كوبكا ودمرت البلوره. ايه بقى المزاوله دي؟ انا عشان ما بصيتش في الخريطه. يطلع يمين في يمين. ماشي. اشتري جرعه. And what can I do for you? والله مليانه. Finished, are you? وش شمال. احلى مسا عم بوتو. عارفه لو قلت مش مصدقه ان هو قتل كوبكا هرميكي من البلكونه دي. ما قالتش حاجه. متيمه بفكره الحب يا واد يا رومانسي. يا رومانسي انت يا رايق. When it comes to boyish charm, Goops has an indomitable rival in Gav. الله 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 ده معجبه بجوتس. arms to be cooed over. The other, the naughty little boy who. ده معجبه بجاف وجوتس الاثنين. طب اختاري واحد. اختاري واحد يا ست انت. بقى عم جوتس خربانه. يا جوتس يا شقي. If I don't come up with something soon. هندسه. All right, Clive. شرع What do you معلم. want? I'm going to visit Sid, and I thought you might like to come with me. Sorry, I'm too busy for all that right Hello. now. I've مش got to عايز get this ضربه. thermal displacement stack sorted. Thermal. Displacement stack. And this is... Only the fastest, finest ship the world has ever seen. The Enterprise. هتحصل تايتانيك اسمع بينا. Me and my dad designed it together. Where other vessels rely on the fickle winds to drive them through the water, ours is fit. And those things have got more push than a behemoth in a bad mood. And more heat than all the hell. Which is where I may have already talked some tight-lipped shipwrights into putting the hull together for me in a little bit. The stack's a bit more involved, so I'm building. Thing is, it's so involved that I'm running behind. عايزين اجيبهولك صح؟ I'll come and see my dad though when I'm. Good old Clive. First things first. The stack will be made up of 3 major components.
There's the plate, and then a choke. I can't make head nor tail of them. اداني ورقة كمان. Luckily, اعمل شوبينج. يا رب صبرني على الفيلرز يا رب. كمية حشو. لا والمكان ده بالذات رخم، ما فيهوش فاست ترافل، ويعني في مسافات وما بتجريش بسرعة. اصل حاجات جانبية بلا هدف، فاهم يعني اللي هو حشو سخيف. في الاول كان لطيف شويه، بس بعد كده الموضوع بقى ايه اللي هو جمع لي شويه حاجات، روح اتكلم مع شويه ناس. تعالى كده نشوف موضوع الموسيقى. Thank you, Clive. يا رب ما يكونش عليها كوبريت. حتى الموسيقى ليها مهام. بكده عزيزي المشاهد نكون وصلنا لآخر لايف ستريم النهارده. أتمنى رب تكونوا استمتعتوا معانا باللايف. أشوفكم بإذن الله في لايف ستريم جديد غدا. كان معكم أبو الجماجم. لا سواد. لا خلاص بجد انا مش مكمل، ما انا صعب اكمل ولا بعد الموسيقى دي. انا مش مكمل خلاص. اكمل ازاي يعني؟ يخرب بيت الريلاكسيشن. استنى بقى عشان الهخه دي هتخليني اعمل حاجات كتير. يا ساتر كاميرا. ارجع عم الفضائي ده. ارجع. ابو جماجم ويك اب. للاسف صحيت، للاسف. صحيتني ليه يا ابني؟ صحيتني ليه؟ كنت تسيبني نايم شويه. تعالى معانا نفتح. جايب ازازه موسي ده جنبي. قوم اعمل لك شاي. انا لما شفت اعمل لك شاي دي فكرتني بالازازه. الله ايه الطعم ده؟ عامل زي الدواء. اول مره اجربه. التوت المثلج. يا ريتني ما غيرت الطعم اللي بجيبه. عامل زي الدواء. يلا بينا. ولا تعالى نجرب حاجه تانية. كئيبه دي بس حلو. عم بلاك ثورن. Out with it. يا لو على البصة. أنا آسف يا عم خلاص. This my last chance to say I'm otherwise. Go on then. She said you would know. Kriegers. Well, I don't know what the hell you'd want this for, but I can make, and I'll need help. Get Gav and Otto in here, will you? All right. يعني أنا مهمتي إن أنا أجيب جاف وأوتو. يعني عيب والله. ده مش أنا قائد في المكان ده ولا إيه؟ في إيه؟ بيعاملوني كأني خدام عنده. So Mid's roped us all in here again, hasn't she? Typical. Still, if that's what it takes to get her to visit Sid's grave. And, Take a look at this. It's this plating. The usual sword grade steel won't work. We need something that can get very hot, very fast. That means an alloy. Something that won't break or buckle at the temperatures she's talking at, which is where you lot come in.
I need materials, and I've got my work cut out already. Now, there's a special kind of sand I'm after that you can only find out. As for the rest of the stuff, my usual supply should have it in stock. It just needs buying. Well, we'll get it done quick. One of us should probably give you an hand collecting. And the other can go and get the rest from this. Right then. Well, make your minds up who's going where. We can get it. انا هعمل ايه بقى؟ قول لي ان انا هشتري الحاجات والنبي. You going after the Stardust? Which one of these two lucky? سيأتي معي. تعال عم جف. Gav. All right then. So, where do we... There's a river that runs through the southern reaches of the Velcroy. It's the Black Sand. Southern reaches of the Velcroy, eh? I'll go and scout the place out. See about hiring us a wagon to bring the stuff back to... All right. I'll meet you by the river. While you're off having a paddle, I'll pick up the rest of this stuff. You two, eh? Fleece me. امال يقول لي هتاخد مين معاك وفي الاخر ما حدش منهم يجي معايا. في الاخر اروح لوحدي برضه. اتجه الى النهر في جنوب فيلكروي. فين فيلكروي دي؟ وريني كده. ايه ادي اخرة التواضع. نروح هات لي اوتو تعالى. نطلع من هنا يمين. ماشي. اختيار فاهم اللي هو بيديك احساس بالاختيار وخلص. كده نسيت اشيل. Looks like I found the river. كتاكيتو. Where's Gav? تعالى. Come on. Fly, Ambrosia. وبيقول لي اتجه الى النهر اجمع المواد الضروريه. ايه ده بيطير او بيحاول يطير يعني. You deserve a rest. Sorry to keep you, Gav. Better late than never. I've had a quick scout about, and I reckon round here's our best bet if we want to grab as much. Don't know what Blackthorn's planning to do with it though. I asked over in Dallamil, but if Stardust is what Blackthorn wants, Stardust is what he'll get. There's plenty of this stuff like. Then let's get bagging, shall we? Shall. سأسابقك. هو فين؟ من هنا؟ اجمع غبار النجم. سحلية. شفت الدريفت؟ لا شفت الدريفت. رمل. حطيت رمل في ايدك. It just looks like black sand to me. انا رايح بجمع شويه رمل. مش بقول لك اخرة الدلع والله انا مدلعه. بعتني الصحراء اجمع له شويه رمل. فين الباقي؟ استنى بس في لوت هنا. يا المكان كبير. مسكش خالص كده عم بلاي. مفيش اي رشاقه كده. مسك اهو. والله حاسه بياخدش حاجه من على الارض اساسا. بيشتغلني. That should be enough for now. Let's see how Gav's getting on. وصل غبار النجم. طب غبار النجم ده مش هيقع مننا واحنا رايحين؟ لا واوتو ما ساعدنيش في اي حاجه. ما لمش رملايه واحده حتى. اوتو ايه جاف. You finished? How much did you get? Enough. I hope.
That might even be enough for all. Hey. لا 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 والنبي يا عم كفايه مضيعه وقت بقى. Feels like ages since we had the chance to talk. You know, man to man like. It does, doesn't it? Back when you first took Sid's name, we were talking all the time. Working out what to do in that. There was a lot to work out. And there still is. Those shoulders of yours starting to feel the strain. Hardly ever see you around the hideaway nowadays. Always on some errand or other. You can take a day off, you know. Well, says the man who spends most of his time. Only 'cause you keep sending. ناقص نرى ونصطاد سمك. والله. Likewise. ماشي يا عم جابر. So you keep sending me wherever you need to. شوية برومانس and I'll كده. keep going. Safe in the knowledge that I have a home to come back to. Thanks to you. يا جدع بقى تحرجنيش بقى يا عم انت بقى. حبيبي يا عم جاف. كويس ان احنا جبنا جاف. ما اعتقدش اوتو كان هيقول لك حاجه تطبيل كده، كانش هيطبل لي كده. Right. That's enough soppy shite for one day. We'd better get this lot back to Blackthorn before he slings his hammer at someone. You go on ahead. And try to get some rest once you're there. Oh, I plan to. After Blackthorn gets what he needs, of course. ماشي. Right. Ready to go home, boy? انت واقف كل ده كنت سامع؟ Get it, boy. انا اكلته ايه بالظبط؟ شوية رمل من اللي في جيبي اكلت الكلب بتاع رمل مفتري. تحدث الى بلاك ثورن. يا اخي بعد ما لعبت فار كراي 2 اكتشفت ان الفاست ترافل ده من اهم الحاجات في الالعاب والله. الحياة من غير فاست ترافل صعبة. شبه تشارلز في ريد ديد. تشارلز؟ Let's hope this is all Blackthorn needs. والله ممكن، هو كان رزين كده برضه. Blackthorn, got everything you need? Yeah. Cheers for the stardust. Should be enough to begin. We should go out on your beat sneaking around on your tud all the. I'll make a start on putting this thermal plating together. It will take some time, mind. So if you've got other things to be getting on with, I could do without you breathing down my neck. Thank you, Blackthorn. I'll let Mid know. لو موسيقى وساوند افكت ودوم بيحسسك ان انت يعني قضيت على مملكه. ما كانوش شويه رمل رحنا جبناهم من الصحراء. دوم اكتملت المهمه. عاش عاش يا وحش، جبت لي شويه رمل من الصحراء. عاش اسطوري. الله عليك يا ابني. لا المعركه. يان ماشي يلا بينا. لا اللي مصبرني عليك ان قصتك حلوه والفايتات حلوه برضو، لكن المط اللي في النص ده هيشلني، هيموتنا نقاس عمر. هنرجع لميد تاني. ماشي. $70 برضو. مضحكش عليك يعني $70 يلعبوا يعملوا عامل في ان انا صابر عليها برضو. ايش لقد نلت من غبار النجم. عم اوتو انت ما بتغيرش الوقفه اللي انت واقفها دي. كل العاب الجي ار بي جي بس يعني مش عارف، انا عشان كده عمري ما ختمت لعبه جي ار بي جي. يعني انا بدات العاب كتير جي ار بي جي بس مش فاكر ان انا ختمت ولا واحده فيهم. بس يعني دي قصتها ايه شيقه كفايه انك تبقى عايز تختمها.
with something soon. You'll be pleased to hear that Blackthorn started work on the plating. Excellent. 1 down, 2 to go. So, what's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins? I thought that material was all but impossible to work. But we don't have to. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape. What's the name back there? I'll give you all the details. What's her name? لا تعرف. What's her name? مش عارفة اسمها أساسا. يعني هي بتساعدك ومشغلاها ومش عارفة اسمها أساسا. هيلينا. أهو شفتي الديفلوبر عارف اسمها. Oh, Sid, is this about the helm? Yeah. I'll show you the plan. Here you see the mithril عجبني هو بيوريها لك in بجد. which mithril is burned to generate مهندس. heat. That heat is then harnessed to produce motive. Excess heat is dealt with by means of the thermal displacement stack. Now, were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate, in other words, the reactor would overheat and eventually. This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of... Our experiments have shown that fallen ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything we are able to make today. And not only that, they're also waterproof and immune to rust, making them the perfect material for our protective hood. Why, if sea or rainwater were to end... You can stop there. I understand. Mid said we might be able to use parts of... Where would I find it? Yes. It's in Lorbert's Pass. The thing is, well, I probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. It's no longer a matter of just walking in and taking them. It's... I see. Would that help? Oh, very... I'll gather my team and head there right away. اما تقعد اول صف ولازم تبان اللي هو تقعد بقى تدي رياكشنات انت فاهم وبيحكي يقول لك مثلا العنصر ده بيتفاعل ويعمل انفجار كبير جدا انت يا ساتر يا رب تدي رياكشن تعمل رياكت تقريبا انا طلعت بعمل رياكت كويس من كتر بعض في الصف الاول اشوف الدكتور واقعد اعمل له رياكت يا ساتر يا رب يا دكتور يا ابن اللعيبه انت ولا فاهم حاجه اساسا يا سلام بقى لو رمى افيه يا فين يا خش يمين في شمال ايه المكان ده شايل ايه؟ خشب؟ انت شايل خشب في صندوق خشب؟ الصريخ ضحك يا اما تشيل مادة. انا ماشي تاني نفس الغلطة، كل مرة غلط نفس الغلطة دي. من فوق صح؟ تعالى يا عم دابس. انت بتشرب دواء؟ لا يا عم مشروب شقير. بس هو طعمه عامل زي الدواء فعلا. مش من هنا والله ولا من هنا انا بقول برضه. ماشي من هنا بقى وناخد ايه على طول على طول على طول. لسه اللي قاعدين قدام بالذات يعني اللي قاعد قدام ده بالذات مطالب انه يعني غصب فاهم اللي ورا ممكن قشطه يعني يتدارى لكن اللي قاعد قدام ده لازم يضحك. Good girl. طيب زي ما احنا بقى على طول طوالي طوالي.
هي بالعافيه مش عايزه اتخانق يا سيدي، غصب هي. السلام عليكم. يا ساتر على النطه. Straight home now. سبقتيني؟ Oh, there you are, Sid. The ruins are just over there as... Of course. I'll be right back. خدي لك ساتر بقى. خدي لك ساتر عشان انا لما بتعصب بشوفش قدامي. يلا بينا يا عم سيد. فين المخلول اللي مزعلك ده؟ Anybody home? مستني رد. تاني يا ابو عين واحده ده تاني. This must be our unwanted visitor. Time to go. يلا انا محتاج اجرب السيف الجديد اصلا. ايه ده؟ عملت ايه؟ انت عملت ايه فيا؟ يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود على الريش. بعدين بقى عمال يختفي. يا ابني اثبت بقى اثبت. ممكن نشده؟ ما بيتشدش ما بيتشدش ما بيتشدش. حطه جوه البتاع. عصب اديله بالجناح اديله بالمخالب اعمل له اعصار. ايوه ضربك مروحه. ايه عملت فيه كل حاجه ممكن تعملها. اوبا ابعد ابعد ابعد. يا ابن اللذينه. دي بقى درس. خش عليه بالمثال. متين كهرباء. ايوه كده ترنح شويه. مارد وشوشني ده حقيقي. شبه فشخ. يا عيني يعني احنا كده قتلنا هنيدي. لا The things I do for you, Mid. والله. Thank goodness you're safe. ايه بقى مش مارد وشوشني اللي يقتلني يعني. Indeed. Well, don't let us keep you. We'll see that everything is transported safely back to the hideaway. All right. I'll يلا بينا عم دبس. بلغ مد. انا زهقت من مد دي بجد. يا ريتها كانت حصلت ابوها كنا خلصنا. هنحارب كوب امتى؟ صباح الخير. شويه كده لسه اصل هو بيجهز الفايت. عمل عمليه في ايده ولسه مستني ايده ترجع باذن الله. ساعه كده وتعالى. خد لك لفه كده ساعه وتعالى. على طول.
When it comes to boyish charm, Goops has هتعيدي نفس الكلام؟ لا خلاص، بحسبك هتقولي حاجه جديده. بحسبك استقريتي على مين فيهم. ايه ميد، خلصت لك المهمه. ايه جاي مبسوط قوي. Mid. Hell. Excellent. Another. And just one. Right. The ship. How so? The plating's enough to stop the engines going pop, but those things will still be spitting out enough, which is why you need proper prism for the drag. I thought a triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole. I need something light. But I've wrapped my brains. Well, if I were in need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Tomes? Yeah. Well, I've got all the details written. Can you take this to him? See what he makes. Right away. شغال مرمطون. انا متمرمط مع الناس دي. انا دوميننت النار. دوميننت النار شخصيا. عمال اوصل في رسائل. تيجي نعمل فاست ترافل. هيقربنا تقريبا من المشهد اذا ما كنتش بهبت. الله. السلام عليك يا عم جمعة. يلا بينا. هربوا كريتس. ده الراجل اللي كان بيعيط من شويه. Hippocrates. Do you have for you, Clive? Well, actually, it's for Mid this time. Could you take a look at this? اعمل ايه طيب؟ لعبه هتجنني. تنقل. Shielding for a mithril? What are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials. The shielding needs to be able to yet remain cool enough on the outside not to set the ship alight, while also being, as you can imagine, she's struggling. I see. I wondered if you might know of a solution, or if you might be able... Perhaps. It is not a different material. What do you mean? Consider the lake we have made our home. Its blighted waters eat away far more, and yet we have made a home here. We have, but Bardolph must varnish every board twice over to keep it from... I see. معلش حط ايده هنا. كلايف كان لسه يعمل كده راح داس اكس راح منزل قال لي ماشي يا عم ماشي. Preparation known as moon dew. It is said to be before the dragoons tamed the worm. So if we could recreate it, it might be applied to some material or other in order to provide the protection Mid requires. As to how best to apply it, I shall speak to them and see what wisdom they... If you would be so kind as to procure the necessary ingredients, I shall discuss the specifics of how it might be. The knowledge of the past may yet... Thank you, Hippocrates. And since you're asking others to help you... ممكن يعملوا ايه دول كمان؟ So you need a hand, do you? انتوا جايين متأخر ليه يا جدعان؟ انتوا فاتكوا حاجة. I'll be heading to market for the ingredients we need. I could do with some help. And some company too. The other can assist me in researching how best... Can we count on your aid? Always. Well, if Jill's game. Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. I leave the decision as to who will go with who. تنفيس عن الغضب. مهمة اسمها التنفيس عن الغضب، وهي مهمة بتشعرك بالغضب أساسا. كده أنت عايزني؟ كنت لسه عندك، كنت لسه عندك، ما تقول الكلام كله مرة واحدة. So, Clive, who will accompany you on your... أكيد جيل. ولا تاريا. تعال نرخم على جيل وناخد تاريا. جيل هتتغاظ. تعال نخلي جيل تغير شوية. هات تاريا. All right. هي نفسها استغربت. ماشي. What are we fetching? أنا ما أعرفكش أصلا بس أوكي. I have taken the liberty of preparing a list. Here. Garlic. Conch shells. Are you sure this is the right list? Looks like the ingredients for someone. Though these items may seem mundane,
They have potent effects that are rarely exploited. So much so, in fact, that they were harvested almost to extinction. Hence mooned now, of course. They can be obtained with ease. نجيب شوية You توم. should be able to find everything you need at the أكيد مفيش market in فايت your في الموضوع. Well, I was hoping to be able to make a trip over that way sometime soon. Need to speak to an old acquaintance. All right. Stay safe. See you later, Clive. قصة على قصة أعتقد. Good luck with your research. يا عيني بتقولها لي ازاي انت فاهم؟ اشوفك بعدين يا سيدي، اشوفك بعدين. ايه زعلان ولا حاجة؟ شكلك زعلان، حاسك زعلان. Hippocrates and I'll look after things here. You head over to Northreach. روح انت وانبسط، اخرج انت مع اصحابك وانبسط عادي، انا مش زعلان، مش زعلان لا. تقعد اسبوعين ما تكلمكش. فين الميشن؟ مش هنا اساسا. وايه كمان؟ بقول لها يا جل مش هتتحولي لشيفا، تقول لك لا شوف لك واحده تانية بقى، شوف لك واحده تانية تتحول لشيفا، انا خلاص بطلناها الشغلانه دي، مش مساعدك تاني خلاص. ايه اللي جابنا هنا؟ How the hell is anyone supposed to afford that price? Things would have been different at the moment. Keep them pilchards nice and chill. Need to stock up on Tarian. these. Tarian. There you are, Talia. Ah, and there you are. سبحان We الله shouldn't have any بديهيات. problems finding what we need in a place like this. But if time is of the essence, perhaps we should split up. All right. Let's see now. Why don't you take the garlic and the pepio nuts? Meet me by the gate when you've got them. جايين سوق الخضار، نجيب شويه توم، راح اعمل شوبينج والله، راح اتسوق. السلام عليكم، بكام التوم يا شيخ العرب؟ بقى خضار؟ يا عم ده يا عيني، لا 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 انت ايه يا عم؟ مين اللي خلص لك على المحصول بتاعك؟ ده بيبيع 3 تفاحات و4 جوافات و5 مانجات دول ولا ايه؟ فين البضاعه يا حاج؟ Buy, sell, or be gone. مكسرات بيبو. ايه يا عم مكسرات بيبو. Go on, take it. يا لهوي على البؤس، بص يا عين الراجل، جون تيك ات، ما بقتش فارقه. اشتريت ما اشتريتش كده Good خلاص. riddance. انت عصبي ليه يا كابتن؟ ده بيقول لي تعالى، انا بحسبه بيقول لي غور. طيب اشترينا المكسرات. السلام عليكم، ازيك يا حاج؟ عندك توم؟ انت حاطط التوم في الشنطه ولا ايه؟ فين التوم ده؟ You haven't much, but you're free to look. عنده توم ومنشط، مش عارف يعني ايه اللي جاب يعني بيبيع ستيرويدز وتوم في نفس الوقت، تاخد الستيرويدز وتحبس بعدها بالتوم عشان الريحه. I hope it's to your liking. Keep fighting the good fight. Hopefully Talia's finished too. خلاص يلا بينا. Fresh cuts. فريسكا هوبا، فين ده؟ ده الفريسكا صح والله، الفريسكا بتاع الفريسكا. ايه ده عندهم فريسكا زياده. You'll not find a bruised pippin in the bushel. بقعة بنية واحدة في التفاحة، وريني كده. فين التفاح ده أصلا يا كذاب؟ هو ده. تصدق التفاح شكله فريش؟ والله البنت اللي بتشتري عندها خضار أكتر من البياع. تعالي جبت الخضار خلاص. Well, did you find everything? I did. Here. مكسرات. Garlic and pepio. We should get this back to Tomes then. He'll be waiting. مش هتتكلمي شوية؟ We're not in too صح؟ much of a rush, are we? لازم تلغي. Quick chat. ده مفيش اوبشن، يعني هو عمل لك علامة استفهام حديث سريع، بس هو مفيش اوبشن، هتسمع. مش معاه سلاح، واخد بالك؟ مسالمة. Do you know, I think this is the very first time we've been out on an errand together. I think you might be right. In all the years since you and that scowl of yours first appeared, you haven't invited me out once. For shame. ما بفهمش والله ما بفهم. Well, it seemed long overdue. مش بقدر الريد You هيد. did say you had some shopping to do. I was hoping to restock my supplies of herbs and liniment, yes. You and Jill alone burned through them like wildfire. No luck, though. My usual supplier's not here, and I refuse to pay the prices these gougers charge. I'll ask Karen when we get back. بس كده؟
What is it? Oh, just memories. I came here with Sid once, shopping for supplies, just like today. And just like today, I came away empty-handed. Sid even said he'd speak to Karen for me when we got back. Has it really been 5 years? I remember it as if it was yesterday. Hold on. Does that mean it's been 5 years since we met? Feels a lot longer. It does. In a good way, of course. أطول دي حاجة وحشة صح؟ المفروض يعني بالعكس الوقت عدى بسرعة. For what? For everything. I just want you to know that all you've done for us, all you still do, it's appreciated. Do you think I'd stick around if I thought it wasn't? But in the spirit of sharing and caring, you're appreciated too, by all of us. لا جميعا ايه؟ انت مقدراني اهم حاجة ولا لا؟ سيبك من جميعا. اظن لو كنا جبنا جل بقى هنا كان هيبقى تلزيق للركب. انا رحمتكم من شوية تلزيق. بالظبط، انا لسه افكر في الموضوع ده، كان يبقى في حاجة بلس 18 غالبا. I think we've tarried long enough. I ought to get these ingredients back to Tom so he can make up this concoction of his. I'll meet you back at the hideaway, all right? All right. And thanks again. I heard you the first time. سبت له كفاية زن بقى، ده انت زنان يا اخي. يا عم كلايف مش تتقل كده شوية، اتقل يا اسطى. مالك مدلوق كده. تحدث الى هربوكي. ماشي انا راجع له عامة. الواد ده بس كان مستخبي، شفت؟ قال لك اديك جوك. حبيبي دعبوس. استنى لا استنى. خاف مني، رجع لورا قال لك اتجنن. I feel good boy. بتعمل ايه؟ ولا مسوش يا عم. طيب يلا بينا. لا هو على المشوار. البت بعتني لغايه فين اجيب لها توم؟ مش ممكن. الله يسامحك يا عم سيد. سبت لنا خلفه. يلا بقى. I wonder how Hippocrates is getting on with the moon dew. انت ما بتغيرش القعده دي خالص. انت اتولدت على الكرسي ده وهتموت على الكرسي ده غالبا. How's work on the shielding progressing, Hippocrates? Well, very well indeed. I was just explaining to Taya how we might best go about preparing the moon dew. And now that we have all the ingredients... You can count on me. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. I'm sure you have. مستني اشوف رياكشن جيل. What about the shielding itself? Work is underway, under the watchful eyes of Bardolph and Obolus. Apparently, it'll be ready soon. Thank you. بص متغاظة. All of you. هي مش عايزة تبين بس. Jill, would you join me in the infirmary? Many hands make light work and all that. Of course. بس متغاظة ولا ايه؟ Oh, and Clive. It was good to talk. We should do it again sometime. انعشنا. انجل سابتنا. Our work here is almost at an end. A shame. I was enjoying playing the man of action for once. When both action انت ما اتحركتش من على الكرسي. قال لك مان اوف اكشن. It would be a matter of applying the one to the other. Followed by a rigorous process of testing and retesting, of course. Perhaps someone ought to warn young Mid of that. Leave it to me. Thank you, Hippocrates. جبت توم وبصل. Well, I better go and give Mid the good news then. راجل هزم تايتن جبل. شقته نصين. في الاخر راح يجيب شويه توم وبصل. يا على الزمن يا
على الزمن وعلى الخلفه واللي عايزين يخلفوا. تفتكر اتضحك عليك في سعر التوم؟ غالبا مفيش راجل بيروح يشتري خضار وفاكهه ويعرف يفاصل ابدا. غالبا هتضحك عليا في سعر الخضار. على طول. السكيلز اوه 2900. نطور ايه يا معلم؟ نطور بتاع دي مش عجباني قوي. اقول لك حاجه، جناح الفرخ ده احنا بنستخدمه كتير، تعال نطوره. ماشي. دي مفتحينها اساسا. لا دي مش حلوه. تعال نطور دي، ما بتعملش دامج بصراحه. طب ورينا كده الكهرباء ايه القوه بتاعتها. يا ساتر. تعال ناخد دي نركبها مكان المثلث. ليس لديك 2300 احي. طب تعال نحوش له. مدي الصبح بدري، اروح المد واجري. Sorry to keep you waiting, Mid. But you'll be pleased to know that work on the shielding is underway. مش بقى فيها غير You found something for it? In a manner of speaking, Hippocrates knew of a substance that's highly resistant to heat. A coating that should provide... He's supervising the construction and testing of the... Brilliant! I knew you wouldn't let me down. Don't thank me. Right then, better start working out how to bolt all these bits together. To the Black Hammer! You know, when I got into the smithing game, I thought I'd be making swords and shields, not thermal bleeding didgeridoo. Displacement stacks. Same difference. Whatever you call it, I ain't putting it together in here. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. On my way. Oh, and bring me the biggest hammer you can find. This is gonna require some... لا بتضحك ليه؟ كده. الازاز احطها في مساد. يا سلام. حبيبي. ده زي اللبانه بتاعت السير كده. It's finished. It's finally finished. هو ده بقى اللي طالع عين عشانه. Fuck for that. I'll be feeling my hammer arm. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. That's one down and just 3 more to go. I'm sorry. Oh, didn't I tell you? ثلاث ايه ده؟ The Enterprise has 4 mithril engines and we'll be needing a displacement على جثتي. ولا You don't mean. مش هكمل اللعبة ولا. Don't worry. Now they've got a finished one to work off. My gang in Canva can build the rest. بحسب. Good luck to them, mate. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes in. انت هتكلمها تاني يا عم؟ خلاص. كلايف نفسه كده. Nothing. لك حصل يا ابوكي. Daydream. Thinking about the Enterprise sailing off over the Haran, searching for a land untouched by the Blight. So if the worst came to the worst and every scrap of soil in the Twins turned black, we might still have a... That's what she was meant to be.
you see, one last chance just in case we needed it. عمال اعمل سكيب والله انا بحاول اعمل سكيب على قد ما اقدر. I've realized I don't want it to be just a lifeboat for us to cling to if things get. I want people to sail aboard in a world where we're not just. نورتين نورتين. شكرا على المعلومات القيمة. Mid told me she was building a ship. All right, Clive. Mid finished sending half the hideaway traipsing across the twins, has she? I swear, that girl do anything to put off visiting her. يا عم عنها مزارة قبر ابوها، انا مالي ومالها. No excuses now, though, eh? Not quite. She said there was one final thing she had to take care of. She said that? She did. Clive? Were you born yesterday or something? There is no thing. She'll probably be halfway to Canva by now. Mid. I might still be able to catch her. ضحكت عليك وخلعت؟ كل ده عشان ما تروحش قبر ابوها يعني؟ تقول لك بقى حزينة بقى ومش عايز اروح عشان ما افتكرش والجو ده. Is that the thing Tomes helped? Obelus, have you seen Mid? Yep. In a... Then I'm too late. You in a hurry and all, are you? Alright, off. Got some life in her, ain't she? But anyway, I was on my way up to see you. كداب، انت كنت واقف عمال تتفرج على البحر ولا كنت جاي تشوفني ولا حاجة؟ Urgent by the sound of it. One of your عمي أخيرا عمي لقى حاجة. أخيرا خلصنا الفيلرز. And you're here now. Thank you, Obelus. Don't mention it. What tidings, Uncle? ولدي العزيز، لقد حققت رحلتي إلى كانفر نجاحا باهرا لم يوافق الصديق الذي ذكرته على مشاركة محتويات خزينته الحديدية معنا فحسب، إذ وافق أيضا على مشاركة علمه الواسع حول ما يحدث في المدن الحرة، علمه الذي دلني على مساعي صديق محدد لديك. رغم اعتقادي أن مشروع السيدة تيلامون هو الانتربرايز الأكثر شجاعة، فإنني أشك أن السلطات في كانفر ستتهاون مع الاستخدام غير المصرح به لورش السفن مهما كانت مهملة، وإذا وصلت الشائعة على صديقي بالفعل فلن يمضي وقت طويل حتى يهجم رؤساء النقابة علينا، لذا أكتب إليك هذه الرسالة. أريد أن أستعير منك رجلك جاف لمدة يوم أو 2 من أجل أن يساعد في مراقبة من يضمرون الشر أخوياتنا الصغيرة ولا يحذرنا من أي هجوم وشيك. أثق بأنك ستفكر ماليا في هذا المقترح. عايز جاف يعني يا عم خده. Trouble in Canva. Well, I'll need someone to keep an eye on Mid. ومش عايزين ميد تبدي السفينة يعني؟ So what? Mid got us to do all the dirty work and then just sailed off into the sunset? It seems that way. Well, nothing we can do about it. But next time you plan on visiting Sid, you might want to tie her to something before you suggest it. Don't be so hard on her. Got to admit, the dirty work was kind of لا ما fun. كانش ممتع. Everyone pitching in, all that bollocks. اتكلم عن نفسك. Just like when we built this place. You're right. Anyway, we all set to head to the old hideaway. I could do it. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now, would it? Gav will be leaving with me. Will you mind the place while You can count on me. Just be sure to give Sid and the others. Oh, by the way, Jill will be joining us too. She's got some things to take care of, but she'll meet us. I hope she's telling the truth at least. دومينانت اوف لاف حبيبي. بستدعي ايكون مين بقى؟ ايرث سيد. يلا بينا. راجعين المخبأ القديم اللي اتدمر. وردة، طب هات له بوكيه. مطرقة بقى وثور ورعد وكده ولا ايه؟ ولا ملاش علاقة؟
Sid. I remember what you told me. But if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. But I will say this, old friend. Hugo Kuka is gone. His shadow looms over us no longer. لا هو ضله كان كبير ما شاء الله. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. If he'd have been with us, maybe he could have done something for the lost. ازاي يعمل ايه؟ Not even the Phoenix can bring people back from the dead. مش فاهم انت بتقول يا عم جاف انت هتكفر ولا ايه؟ Life has a beginning and an end. So we must live while we have the chance. And not as slaves to the crystals, but as free men. May we join you? لا فصلان. ايه ده جبتي الواد يا جابت الست الكئيبة معاها. Lady Karen. اهلا. What a pleasant surprise. مش صار قوي يعني. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. العرش المتحرك اهو. كل مرة تاخد مني اللقطة. ما انا خلاص انا عزيت وحزنت. لازم تيجي تقعد بقى وتاخد هي اللقطة مني بقى. اهي وردتك طارت ايه. It wasn't the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. The blight marches on. قلنا بالروتين. And soon, there will be no escaping sights like these. So our mission remains unchanged. We cannot stop until every mother crystal is gone and their thirst for ether with them. The only one that remains in Storm is Drake's tail in the crystalline dominion. Our next target. We're going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. I wouldn't like to think how tightly guarded they've got the place. لكن عاصمة الإمبراطورية. Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. أحمق الرائع. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins? I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance. فرحان ولا؟ You're letting me go with them. Oh, فرحان. man. حسب هتموت ستك. Stop that, you break me bones, you great galoot. الله يا عسل. There's a caravan that runs back and forth between the Dominion مجنون and حبتين markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders pass and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than لا ده footing عبيط. the length of the Crystal Road. لا خليه معاكي ده عبيط. Thank you, Karen. And glad to have you with us, Goots. Oh, okay then. That'll get me things. احضر أغراضك. I'll meet yous there. امال على ظهرك ده كله ايه؟ Down in Buckland. انا بحسبك ماشي بالشقة بتاعتك. بقول لك سوى احضر اغراضي. Jill, you're with me. Understood. And Gav, Already on my way, Captain. be careful. Aren't I always? سيبهاش لما كان طفل انا بقول لك حاسه ماشي بالشقة بتاعته على ظهره. في الاخر يقول لك سوى احضر اغراضي. Do you see that, Sid? Your protege's making a proper little outlaw of himself. ماشي بيدندن ازاي.
باين على عينك يا عم جاف، والله كنت عايز اقولها له فعلا. بقول لك بخلي بالي من نفسي، خلي بالي من نفسي انا. ده انت اعور من كتر ما انت بخلي بالك من نفسك. يبقى درش صداع لاتيني. يلا بينا. كده بقى باقي مين؟ باقي اودن وبهاموت ده، الاتنين الايكونز اللي باقيين، وانا وجيل وجوشوا. إلى الأمام. Let's go. How are you feeling? Better. Thanks to Taya. I'm glad to hear it. حلوة تاريخ. And Torgal helped too. Didn't you, boy? ممكن اجيب يا راجل. طب انا ليه معذب نفسي؟ تعالى يا عم. Till the Republic laid a new road wide enough to let wagons pass. هو ليه كل traffic moved there? اوفر قوي. كل ما اركب على كتكوت يشغل لي موسيقى كاني انتصرت. I doubt. We're the only outlaws on the trail today. Fly, Ambrosia. اوه جرعة. طب كويس. معانا. تقول لسه ما اشتريناش بوشن. لسه معانا. ايه ده اخد بس الهيل. سلام عليكم. ولا كأننا شايفين حاجة، ولا كأننا شفنا حاجة. عادي. انت منزلني مخصوص عشان اتحارب يعني؟ بالك بقى ان انا ماشي. انا ماشي يا عم. لازم يقرفوني بقى. خد يا سيدي. تضرب مين؟ بضرب مين عبيط انت؟ خد اعصار. خد مقالب. خد كهربا. خد مروحة. خد جناح فرخة. كفاية بقى، كفاية يا كابتن. مش لاقي حاجة تانية اديها لك. وانا اكيد مش هتعصب عليك، يعني اكيد مش هضيع الغضب عليك. مقالب. اوه غشيم. جناح فرخة. موت بقى يا معلم، موت كفاية. متمسك ليه بالدنيا؟ موت. القفة كانت المكان اساسا مفيش حتة تعيش فيها. خلاص موت بقى. لازم ترجع 70,000. مش عارف انا بحوش عشان اشتري شقة تقريبا. مش عارف انا بحوش ليه في اللعبة دي، بس اوكي. We've done the Republic a service. نرجع لنا الكتكوت. صوت مقزز قوي بصراحة. Let's go. مستوى البطارية. لا استنى، عشان تفصل في نص الفائض زي اخر مرة مش ناقصة. ربنا يوفقك مصطفى ومذاكر. I see the Dalmex lag behind Rosaria when it comes to bridge building. The fallen ruin should hold at least. The path continues on the other side.
لا امشي. بس الهيل ده ولا انا الهيل مليان اصلا. جربت تختمها؟ لا يا ابن علمك المفروض فاضل بلورتين فعلا بس يعني. اوه حلو المنظر ده. الله الله. الخطيئة الأخيرة جمهورية So this is Zemeckis. المكان الجميل. The land of the gods. It's even more impressive than I imagined. I remember being captivated by the story as a child. Long, long ago, man was overcome by avarice and challenged the gods in a bid to win their power. The final battle took place here, at these falls. Or so the legend goes. If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. The gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominance and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominant and their icons were deemed a curse. Back home, the dominant inherited the throne. They were admired and exalted, not spurned. Whenever I got to that part of the story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. You had a lot of storybooks, didn't you? In your room, I mean. When we were young. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Father encouraged me to read as much as I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? Just look at this place. It's enough to make you believe the legends are true. أنا عايز أتحكم عشان أبص عليه براحتي. We're not far from Boklad. The road will be busier up ahead. Then we'll have to keep our wits about us. همهمة موافقة. Clive? Something wrong? Nothing. It's nothing. وبستعرض اوه ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ده ايه المدينة اللي مبنية على مطلع دي. I see the reports are true, Father. You have surrendered the throne to Olivier. سلم العرش للواد الصغير. I لا have. الله الطريق قاعد في النص وبيلعب برجله. Emperor Olivier shall rebuild the holy empire of Sambrek. طب وده ايوه ما لازم يتعصب طبعا. How is he to rule an empire? He is but a boy. I shall advise him until he comes of age. Father, please. Or for as long as I am able. The empire we seek to build needs young blood to rule it. And I can think of none better suited to the task. ما بينطقش. There is other news, Dion. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. The pillars of the Republic have fallen. وما انت حاطط عيل صغير ملك. Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in Storm. And then Valisthea. All shall bow before their emperor.
Father, these are the words of a tyrant. They are the words of a god. The emperor whom I gladly serve. Great Greeker, made flesh. جريجور مين ده؟ انزل يلا. Return to your camp, Dion, and ready your forces. It is time to show the world the true power of Sanbreque. Father, I find you much changed. Is this truly the path you wish to tread? Or are these the ambitions of another? Of Ultima, perhaps? What nonsense is this? I speak my mind, and my mind only. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths regarding the nature of nations, of rulers, and of the divine. You would trust the words of this traitress? She betrayed her country. She slew her husband. You have ever been an invaluable servant to Sanbreque, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. The canker! Silence! Insolent wretch! You will bend the knee. All else is heresy. Sire, forgive me. This audience is over. Come, your radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting ده with بيتكلم. silly old men. They're so boring. كنت بحسبه دمية والله ولا حاجة. I'm hungry, Father. Can't كانش we have بينطق. luncheon instead? ايه حكاية الورد دي؟ Does it pain you that you will not inherit your father's throne? I have suffered worse. Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. You have risen high on his wings, but you shall rise no higher, lest your impure blood stain the throne. What do you know of my blood? صراحة عم كلايف انت امك دي بنت. بجد بجد انا عم كلايف. عشان كده اما كوبكا شتمه قال له يا ابن انا قلت له يعني معاك حق يعني بصراحة اشتم امه عادي مش مشكلة. اشتمه بالام. ده الوحيد اللي تشتمه بالام حلال عادي مش مشكلة. مفيهاش مشاكل. ده انت امك دي زبالة. فكرني ب من سمير وشهير وبهير باين. يقول له تطلع من على حجر المخرج. تطلع من على حجر ملك ده المكيا تروح على ملك الامبراطوريه. من على حجر كوبكا. تخليناش نجيب في سيره الناس بقى يلا. ايه ده من ورا ماشي اوكي. عايز اتفرج بقى على المنظر بنفسي. ماشي اوكي. طير عادي يستحمل. Infiltrating the Dominion won't be easy with the Imperials on high alert. مش عليلاها. His radiance is امك مش عليلاها يا كلاي. We can be sure Sylvester will do انا عجبني everything in his قوي power to الشلال hold twin اللانهائي ده. His troops are well trained and increasingly battle hardened. But it's not as if we can wait for the siege to end.
You deserve a rest. في وضع صورة ولا حاجة؟ نحاول نقرب شوية. نظام استنى. رسائل تعليمية، تراخيص، إعدادات الكاميرا. فيش تقريبا. بس منظر جميل فشخ. لا والله نايس. لا اللعبة دي جرافيكس فيها حوار. ايه ده؟ هو الشكوبو بيمشي؟ Good girl. Yeah. More refugees. And they're all making for the crystalline dominion. Because they don't know how to live without the crystal's blessing. I can walk from here. ايه ما ناخدها معانا. There are no crystals here. This is where we're supposed to meet Goots, isn't it? That's right. He said he'd wait for us here after replenishing his supplies. I dare say he'll have finished by now. Let me carry your goods. كده راكبين فراخ. تأمر تشوف اللعبة ولا ايه؟ Wonders from across the water. Come one, come all. Feast your eyes. Good sir, can I interest you in... عيش. How much? For a measly crust of bread? You won't find any cheaper. Not nowadays. But you're more than welcome to look. جشع التجار بقى. مش كل الممالك حاكمها دومينانت. بيني وبينك فعلا الامبراطوريه دي الامبراطور مش ايكون صح؟ شكله كده. انا مش عارف ازاي الواد بهاموس ده ساكت عليه. انا لو مكانه بصراحه كنت اتعولت. بس يلا بقى قال لك ابوه بتاع. The Empire's unlawful and illegitimate occupation of the crystalline dominion is still in effect. Only those whose business in Twinside has been officially approved by the Republican Army will be permitted to cross the border. All who seek entry are to form a line and ready their documents for inspection. It looks like we aren't the only ones who are eager to leave. And they're checking everyone. Can't you make an Not for the likes of you. We won't get through without that pass. Let's go in and find good, shall we? ده نطلعه من المجمع ده ولا نطلعه منين؟ تصريح ايه؟ He must be around here somewhere. ده فاكهة كتير. اعثر على جوتس. اظن ده يعني مش محتاجين ندور عليه. المفروض ده يبان معانا من على هناك اهو. الجبل اللي واقف هناك. بس محترم ازاي؟ يا سلام يا اختي بطة يا اختي محترم. Oh, good. There you are. Clive, I'm so sorry. Don't tell Nan, will you? عملت ايه؟ Slow down, good. Just tell us what happened. It's me trader's pass. It's gone. We cannot ride the caravan without it. We won't even be able to get through the flipping checkpoint. ضيعته امتى؟ Do you remember when you last saw it? It was in my pocket a minute ago. Then a bairn bumped into me and... سرقت؟ You don't think that they might have... لا ما تقولش كده. لا مش هو. لا. Surprise me. A busy market like this is prime territory for pickpockets. So, to get the pass back, we need to find this child. Where would we even start? I know where! I've got a pal in Bock lad who might be able to help us. No one knows more about what goes on round here than she does. غلبان قوي ده حقيقة. She's the owner of the Crimson Caravans, up that way. الفيلر المرة دي عن جوتس. بس شخصية غلبانة فعلا فاهم؟ اللي هو ماشي اوكي. You two go on ahead.
I'm gonna check the rest of my stuff, make sure no else. Right. انت لازم تتسرق، معاك مليون حاجه يعني، انت مطمع لاي حرام. وايه القله اللي انت ده شاي ده يا كابتن؟ ما تجيب بق طيب. Let's keep an eye out for this red chocobo then. And the other on our purses. Stops next to the check. اتجه الى القوافل القرمزيه. مش قالك طفل صغير؟ انت هذا اللي سرقت الواد جوتس؟ انت طلع يجري، يبقى هو. Out of my sight, wretch. فاست ترافل هنا. ايه اللي بينور ده؟ ده عادي كده؟ يوجد حمالون للتوظيف؟ Bloody crimson caravans, scooping up all the best customers. Leave some for the rest of us. ده حاطط اعلانات يعني؟ وبعدين بقى هو فين طيب؟ ايه القافلة القرمزية؟ Looking to hire a coach? It's 10 million for a two-birder to the Crystalline Dominion. Take it or 10 leave it. million. Oh, we're not here for that. Then I bid you good day. Oh, wait! Don't go, El. He's me mate. No, رفيقي. As I live and breathe. Goots, what are you doing back in Boklad? I gather Lady Karen didn't send you. عمالة بصت لجل كده، تحس ان ستات بقى غيرين من بعض، بص لها بصه كده. انا احلى منها على فكره، هي احلى منها فعلا بصراحه. So what trouble have you got yourself into this time? It's me trader's pass. It got stolen. بصص في الارض ازاي؟ By little Ben. Of all the... You're the size of a marble. انا مش عارف ايه الموربل، بس هو حجمه ضخم. Honestly. Goots told us that you know the markets well. Might you have an idea which little bairn could have done this? We don't intend to punish them. We just need our pass back. Then we can be on our way. I see. So neither of you has a trader's pass either. كلهم بصوا في الارض. Not that anyone would take you for traders, but I suppose that's why you came to me, correct? Now, I can't say for sure who took your pass, but I suspect I know why they did it. Let me explain. طلع الخريطة انت كمان؟ شكلها طلع خريطة. لا طلعتش خريطة. Ever since the Fist marched on the Dominion, the Republic has been clamping down on any commerce that might aid the Empire more than it does us. Which means traders' passes have gone from being merely a way of easing one's progress to being essential if one wishes to cross the border at all. And with demand outstripping supply, they've become a precious commodity, leading some to seek to acquire them by less than legitimate means. So the children are stealing passes to sell on the black market? Yes and no. Passes are inscribed with the names of their owners, and yet none of the victims' names have appeared on the register of those passing through the checkpoint. Which means? That someone is doctoring the stolen passes. The same someone who is encouraging the children to steal them. And the same someone who has Goots' pass, no doubt. Whoever they are, they're ruining the livelihoods of honest merchants, which is why we've decided to take a stand. Will you stand with us? You want to get your pass back, and we want to ensure that no more are stolen. Catch whoever's behind it all, and two birds shall be slain with a single stone. Is there any other way of getting to the Crystalline Dominion, Goots? They won't let you in if you're not with the caravan.
It's that, السباحة I don't know, try swimming across the strait. ما تشغلش مكتب. But the guards will definitely spot you if you try and do that. Like, we don't want to get spotted, right? So either we find the people who took the pass, or give up all hope of entering the Dominion. All right. We'll help. Thank you kindly. Yeah, but I don't know your name. Eloise at your service. Clive. بعد بقى جل، بعد جل شوي أنا زهقت Doing منك. business with you, Clive. ادتني الياقة القرمزية. أحلى ياقة قرمزية في الدنيا. The proprietor of the furniture makers by the coach stop is spearheading the search. I suggest that you speak with him first. The furniture makers. صناع الأساس. طب هو انتوا بتحطوا فيلرز يعني اصل ما حصلش اكشن يعني فاهم يعني طب يحصل اكشن نحطوا فيلرز جديده لكن احنا لسه طالعين من فيلرز اساسا حطوا فيلر تاني قرب ماشي. You won't find a finer array this side of the strait. ايه ده؟ الدمج اعلى بس مش عارف ايه التانية دي يا راجل يعني انا عمال اعمل كرافتنج كل ده وفي الاخر انت بتبيع حاجه الدمج بتاعها اعلى اصلا. May Gilbert smile on you. حلقة شكلها ولعة. انت فاتك فايتاية بنت لذينة بس بعد كده مفيش اي حاجة تانية. هي فايتاية بنت لذينة جامدة فشخ. بعد كده حشو. Are you the furniture maker? Looking for something in particular? Ah, Eloise collared you too, eh? Then I expect you want to know more. She told me you were leading the hunt for the pickpocket. For one, that they're targeting the traders carrying the biggest packs. Harder to watch your back, see? And less chance of the mark giving chase if there's not that they'd be likely to catch them. Those imps know every inch of this warren like the فكرني آرثر مورغان لما اتسرق من عيال صغيرة برضه. The fishmonger round by the gate's been trying to track down the children involved. Thank you. مش بتاع الأساس بيبعتنا لبياعة السمك. سوق الجمعة اللي احنا فيه ده. You won't find anything of this quality in Twinside. You should come with me to the Dominion. Life. Fish for sale, fresh sorted and smoked. هو سمك في الصحراء اللي احنا فيها. Can I interest you? Ah. She's asked me to help her. Is that so? Suppose I better tell. For one, this isn't a family operation. All the traders say the children who stole their passes were dirty, dressed in rags. Street urchins, by the sound of orphans from the wars. A few, perhaps. You saw the They're all looking for a new start in the Dominion and beyond. Some of them take it as an opportunity to rid themselves. The shame of it. Whoever's behind this would have to have made themselves known to the children at some point. And so should we. You should start with the children around here, then. I doubt they're the ones involved, but... It's worth a try. يعني الأطفال اللي بيجندوا مش من هنا أساسا. Questioning children. How hard can that be? Remember when half the people coming through here were... Come, taste my peaches. They're sweet as nectar. I'll take... Everywhere from the free cities. شكله نشاب. صبي عنيف. Do you have a moment? What do you want? What I want is to know who's asking children like you to pick pockets. صريح. I don't know. Nobody's asked me. What's picking pockets? Do you get paid for it? Yeah, No, you get in trouble for it. So if they come calling, you know what to tell them. انت اقوى من المخدرات يا ابني. انت اقوى من النشل. ماشي اللي بعده. Jug of snake spit for the road. فتاة متوترة. Excuse me. What do you want? I don't have any money. It's all right. We're not going to hurt you. We just want to talk. What about? We've heard that some very bad people are We need to know who's behind it so we can stop them. I don't know much about it, really. But my friend, Honza, he said he got a job.
doing something dangerous. Sounds promising. We need to find him and ask. Do you know where your friend might be? He's usually by the tents outside town. Thank you. انت نعمة العون. سلام على الجملة. Come on, come on. Peaches and pears. Let me carry your goods. I'm cheap. صوته أكبر من جودز. والله تصدق. She must have been the refugee كده جودز ده. Let's hope he's still nearby. يا عيني بتقول بابا انا جعانه فين وقاعده بتعيط في الارض. يا عم تيجي نديها اكل، انا معايا 70,000 مش عارف اعمل بيهم ايه والله. الدول يا عم اديهم 20,000 ولا حاجه يا عيني. That big fat donkey was easy pickings. He wouldn't have noticed if we Big robbed fat his donkey? boots off him. على جودز. Yeah. Wish we hadn't handed over the pass though. Could use one of those things to get out of this dump. Chance would be a fine thing. The moment they found out, they'd string us up by our guts. Would they now? Perhaps you'd like to introduce us to these charming characters. Shit, we're in trouble now. Hey, what do we do? You two get caught if you want. I'm off. Hunter, where are you واحنا going? سيبناه يجري قدامنا كده عادي. So that was Hunter, eh? Jill, you watch these two. I'm going after him. All right. He can't have gone far. I need to find him before his employers do. Daddy. طارد هونزا. يا عيني يا ساتر ده قاعد قاعده بائسه. شوف شعر Did you صغير. see a boy run past? There was a boy ran back there towards the... Thank you. حظيرة الشكوك. فين دي؟ This is everything. هنا؟ استخبي في القش؟ استخبي فين يا شكوك ده بياكل ايه؟ خص ده تقريبا؟ Shit. Cornered. It's all right, Hunter. انا قلت ليه مستخبي في الاعشاب ورا شجره؟ اي I حاجه. just want to ask you some questions. Fine. Not like I've got a choice. I'm looking for the people who are making you steal for them. Call themselves the Carstones. They said they'd give me good gill if I did what they told me. I knew they were bad, but bread doesn't come for free. Didn't come at all half the time, before I started buzzing for them. You know, if I didn't do it, they'd just pick on someone else. Someone they could push around easier. Hunter. You found him then? قلت لي خليكي مع التانيين. Where are the other two? Eloise is watching over them. She sent Goots and I to look for you. You're... him! I haven't got your pass anymore, if that's what you're after. I gave it to the Carstones. شوف عامل اللي فيها غلبان ازاي. مش من شويه كان بيج فات دونكي، دلوقتي يقول له يا عمو مش معايا التصريح بتاعك يا عمو. دلوقتي بقى واد محترم قوي وغلبان. مش كان حمار بيج فات دونكي من شويه. Whatever you do to me, I can't get it back. Not that I go against them anyway. If it weren't for their gill, me and my mates would have starved. لازم فايت. Cowards. You will not force another child to do your bidding. Wait, we're not... يا عم لا احنا يا لهوي. Don't hurt him. بإيد واحدة. فاكرنا جايين نجند الواد. You're making a mistake. We're on the same side. Like hell we are. That brooch. Where did you get it? هدية. مستخبي. مستفيو. تعرفوا كمان ومستخبي. Goots. What are you doing with these people? Unless you're the ones my sister was talking about.
Your sister? شفت نط براسه ازاي؟ Eloise didn't tell us she had a brother. And why would she? I'm just a back and a blade. Theodore, at your service. ايه الاسامي؟ Sorry about before. Theodore, what do you know of the cast stones? Vultures who have made Boklad their hunting ground. They prey on the desperate, stealing from those with gil and bullying those without it into joining their flock. I'd been looking into their activities in hope of sparing the refugees any further hardship. But it seems they've already stooped even lower than I'd feared. Hans is a good lad. Don't blame him for what they've made him do. If he and his friends hadn't agreed to work for the stones, some other poor souls would have. On pain of death, most likely. Clive, was it? And my sisters asked you to help put an end to the pig. Then we all want the same thing. انا بقول لك الارك بتاع او يعني الحته دي يعني بتاعت جوتس دي لطيفه الطف من الفيلرز التانية يعني. So, what's the plan? What else? We find you get your traders pass back, and I make Boklad a safe place again. All right then. All right then. Honza, where are they camped? Couldn't if I wanted to. They always come to town to collect the passes. Meet us outside the gate. I tried following them once, but they spotted me halfway down the trail. Said they'd string me up. We'll try it this time. Which way were they going? Back down the road towards Leighton's Cleft. To Leighton's Cleft, then. Leighton's Cleft is to the south, past the camp. No, you better not have scared anyone. No use calling Ambrosia now. لطيفة عشان جودز ده حقيقي. Daddy. There are no crystals here. We have to keep. مؤاخذة. دوست عليه يا عيني. أدراج المنسيون. ينفع أجيب الأيون؟ تعال. تعالى كتكوت. Run like the wind. That's the one who's been sticking his nose in our business. شوفوا بقى عاصفة الصحراء. استنى بس استنى عم طالعين فين؟ استنى عايز اضربهم استنى. يا ساتر. لسه عايشين كل واحد ناقصه حاجة بسيطة. I doubt these are the ringleaders, but at least we know we're on the right track. تعالى كتاكيتو. Ready go. موسيقى اوفر قوي كل ما تركب الكتكوت. تاني؟ يلا عاصفة الصحراء. عاصفة الصحراء بتشحن. هات الهيلر ده ولا ايوه هات ده. ايه ده مخلي دي ضعيفة قوي.
كده جناح دجاج. More foot soldiers. Fewer now. نجيب الكتكوت ونمشي الكتكوت. نجيب الكتكوت ونمشي الكتكوت. الهيلث بتاعي ناقص ربع تقريبا. كتير والله بالنسبة للمهزئين دول. Not a bad haul today, eh? Aye. Some of our new recruits, Especially the little ones. And Hans has got nimble. it will be a shame when they chop them off. يا ساتر. But till then, let's make the most of it. Scum. The leaders of the cast stones, I take it. بالقادة. They don't deserve any mercy, Clive. I wasn't planning on showing them any. بالظبط. We're ready when you are, Theodore. حد قال لك ان انا ارحمهم؟ Oh, I'm ready. يا عم ريدي ما تورينا. ما تورينا هتعمل ايه يا عم ريدي؟ مشي وساب. قال لك يا عم ريدي بص مشي وساب لي الضغط. ماشي تحبوا تاخدوا انتوا اللقطة وخلاص. تاخدوا مني اللقطة وخلاص. لكن تعملوا حاجة لا. يا ابني الجزمة يا ابني الجزمة. حلو. غلط وانا كنت مستنيك تغلط. مشهد. انا شخصيا مشهد. يا ابن الذين. عشان نهيل. ايوه انزل بقى طالما It's over. في واحد صغير ورا طلع يجري وساب لي الضخم. عمال بس يقول لك سننتقم. في حاجه مهمه حصلت بعد قتال العملاق؟ لا ولا اي حاجه. ما فاتكش حاجه. نورتنا. ما فاتكش اي حاجه لسه. لا كان في لقطه بين الامبراطور وابنه. لقطه مهمه. Gold chains, rings, purses. And traders' passes. Dozens of them. Have the names been changed? Not yet. I recognize some of them. No, now I just need to sort through it all and return everything to the people it was taken. We should go and give Eloise the good news. Can we leave things here in your... Of course. Oh, and be sure to tell her. We'll be glad to. Ready go? Fly, Ambrosia. المرة دي بقى ناخد الطريق طوالي ولا بقول لك ايه؟ ما تيجي نعمل فاست ترافل. انا ولا ايه؟ هي اهي. فاست ترافل اسهل. Clive. How goes the hunt? Quite the opposite. مش كنت تنبهيني من اخوك كده؟ تموت. So it was the cast stones who were behind it all, and their demise solves 3 problems at a stroke. That of the pickpockets, the bandits pulling their string. I only hope yours is among the items you recovered. Only time. Speaking of whom, welcome home, dear brother.
You are too kind, Eloise. Here, Clive. Goods' pass. أخيرا. Ask him to keep a closer eye on it from now on. عم ده مسطول يا عيني. I will. Thank you. El, I've asked our boys to carry the rest of the goods back. Can I count on your help in sorting through it all? Of course. I'll make some space in the storeroom. I expect you'll soon be on your way then. But it wouldn't do to leave without introducing yourself properly. نفسك بشكل صحيح. Would it now? هوبا. Sid. عارفين. Don't look so shocked. We're on the same side. I don't understand. As you now know all too well, we at the Crimson Caravans are always happy to help those in need. For a small fee, we will move anything that need be that goods to market or bearers away from it. I was the first my sister helped escape. If it wasn't for her, I'd have been branded as a boy. I had no idea. It just so happens that we are seeking to and who better to join forces with than the leader in the field. قائد المجلة، انت لو شفتيني انا عمال اتمرمط. قال لك قائد المجلة. I would. It seems our purpose is the same. So what would you say to working together again? بس كده. It would be our pleasure. And our honor. The honor is ours. Here, Clive. This is for you. البوصلة القرمزية. تعمل ايه دي؟ What is it? Elle has friends in high places while I have associates in نروح يتسوق. That mark is proof that you're a friend to us. I shall bear it with pride. Well, all that remains is to wish you a safe. Goots' pass should secure you a place on the caravan. But if you encounter any difficulties, we would be delighted to provide you with a coach of our own. 9 ملايين ايه الارقام دي؟ في ايه؟ ده 9 مليون؟ ده سعر فيلا في التجمع. ايه يا عم ده؟ 9 مليون تدينا عربية. يلا اسعار عربيات ولعت بس مش الدرجات دي يعني. 9 مليون عربية. Right then. Let's get this back to Goots. And then it's on to the Dominion. يا عم دي أول واحدة اسمها بتقول مليون، الست دي نصابة. ده أنا معايا 70,000 وحاسس إن أنا ملك زماني. حاسس إن أنا مليونير في اللعبة دي. حدث إلى جوتس، رجعنا لك يا عم جوتس التصريح بتاعك. تاخدي 70,000. كلايف حلاها بعفريت، يا راجل ده بيحضروا بالعافية، ده غلبان. ما شفتش اما مرة حاول يحضره وما عرفش. واحرجنا. بس كده المحادثة خلصت؟ كنت عايز اسمع المحادثة دي بصراحة. ماشي. بس محمد هنيدي في النص. ما تخليه معانا. Thank you so much. Nan would have killed me if I'd come back without it. I'll have to say thanks to Elle and Theo too. So should you, Hunter. You and your friends don't have to steal anymore. If anyone threatens you again, you know who to turn to. We do. And we already have. Miss Elle's given us a job shifting the chocobo shit out the stables. It's hard work and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. You stick at it then. And Goots, I'm sorry for stealing your pass. That's all right. I've got it back now. And all's well that ends well, eh? You said you're trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna save up all my gil and get you to make me a massive sword. I'll do me best. Till then, eh? قال لك حداد انت في مطرقة على ايدك. شخصية عسل فشخ. هو وجاف شخصيتين حلوين في اللعبة. لو حد فيهم حصل له حاجة هزعل. Remember, Goots, we're mercenaries. You hired us to protect you.
Mercenaries. And you remember the plan? You're to ride all the way to Twinside. Jill and I will go with you as far as the outskirts, then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost, or out goes wrong, we can meet up there. Right. Let's go. السلام على الشلة. الامبراطورية عندها بلورة عاملة ازاي؟ I see. جوشوا والأميرة. And you're quite certain your father has no knowledge of Ultima? I am. I have no difficulty believing a sinister force has come to exert an influence on Sanbreque. But be that as it may, it is yet to claim my father. لو سيطرت عليها كان قال لك. For better or worse, his radiance speaks his own mind. Then the fiend works from the shadows. I confess, when first you told me of this fiend, I had my doubts. And more than a few at that. A beast that labors to plunge Valisthea into turmoil, all in pursuit of your brother. But that wound is proof enough that evil is afoot. Then I have your answer, Your Highness. You will join me in my fight. الأوضة اللي هم فيها جامدة فشخ بجد الديكور اللي عاملينه ده. Not yet. Your Highness, please. As you are aware, the Dalmekian army is at our gates. They have lost their mother crystal, and with it all hope of a negotiated withdrawal. It is but a matter of time before they invade. عشان دمرنا البلورة بتاعت Muhammad is not here to دالميكيا meet دي. them. My people will be slaughtered. Though not by Hugo Kupka, thanks to Ultima's machinations. I know the fate of your people weighs heavy on your conscience, but if we do not put an end to Ultima's plans, they shall face a far darker fate. The chaos he would wreak would sweep all of Valisthea into the abyss. The lives of every man, woman, and child in the Twins are at stake. I believe what you say, Phoenix. But I have duties of my own, and I must discharge them. Come what may. يعني هو لازم يساعد جيشهم في الحرب مهما حصل. وجوشهم عايز يساعده في تعرف يساعده في ايه بالظبط؟ What do you know of my blood? الكلام ده كان زمان يعني ولا ايه؟ I know that it is wholly unworthy of the highest offices of state, which rightly belong to those of purer breeding. Alas. Your bloodline runs through the Oriflamme gutter, from a whore who weighed her child's worth in Gil. Have you threatened my father? Of course not. I merely whispered in his ear. اوه هددت ابوه ان هي تعرف الناس مين ام الواد ده. ام الواد ده شكلها كده على ما يبدو زي ما قالت كده. That his mongrel son is plotting a rebellion. What? Sylvester listens to the words of his astrologers. وفهمته انه بيعمل انقلاب ضده. And they have ears too. You have been feeding them your lies. Should you remain loyal to Emperor Olivier, his radiance may yet crown your head with laurel, and not with tar. Fork-tongued witch! In consideration of your long years of service to the Empire, I shall forgive this uncharacteristic rudeness. Now hurry and make ready, Your Imperial Highness.
Emperor Olivier expects much of you, Dion. Or should I say, of Bahamut. May your fire reduce his enemies to ash. Till all of Valisthea bows to its rightful ruler. هتدوس عليها؟ ده انت رخمة. يعني هي اقنعت الراجل ان ابنه بيحاول ينقلب عليه يعني. عشان كده مش واثق فيه. And until its grip is released, the flames of war shall spread ever wider, just as Ultima wishes. Forgive me. My family has caused you much grief. هي أمك لوحدها. You are not her keeper, Phoenix. This is a matter for the Imperial household now, and as a member of that household, it falls to me to resolve it. At such time as that is done, what strength I have shall be yours. Thank you, Your Highness. Let us take to the skies together and bring a new dawn to Valisthea. I should like nothing more. هما الاتنين بيطيروا بقى، فينيكس وبهاموث، عشان كده بيقولوا نحلق سوا. أعدي؟ فكر أعدي. حد لا مش عارف الممالك، الدلميكيانز والولود والإمبراطورية. Terence. مش حاجة؟ My prince. Tell me true. Do you believe what I'm about to do is wrong? We dragoons have but one leader, Your Highness. And we shall follow him unto the very end. Thank you. عليه يعني؟ This is my decree. For their crimes against the crown, the traitorous Annabella and her usurping son shall be put to death, and the empire restored. هنعمل ايه في ابوك طيب؟ ادخل المستوطنة البلورية. ماشي يلا بينا. قربنا اهو خلاص، بس ايه الحفرة دي كلها؟ كنا نتفرج على فيلم، ده حقيقي. الموسيقى ده حقيقي. لا اللعبة حلوة، هي فيها مط كده بس يعني حلو. هم تقريبا مش عايزين يزعلوك على $70 فبيمطوا شوية عشان ما تحسش انها خلصت بسرعة. عارف انت لما تاكل كيس الشيبسي واحدة واحدة عشان ما يخلصش بسرعة كده، هم نفس الكلام. One would never guess that these people stood on the brink of war. When they're afraid, they turn to drink to forget their fears. Anything you want to forget? أمي. The harbor is empty, and half the market stalls too. The city may seem peaceful on the surface, but it's balanced on a knife edge. Were we to give it a nudge, it might be just the distraction we need to reach the Mother Crystal. I thought you might say that. We should send for Gav. We'll need someone to keep the fires we start from going out. And we can busy ourselves scheming until he gets here. I'll send a Stolas then. ستولس ده بيبعت رسائل يعني؟ كل واحد يقول لك ابعت ستولس. زي الغراب بتاع ديمون سلاير كده.
اول مره دعبس يبقى نايم. كان دايما على طول مزمجر. ايوه لسه بقول والله. كان على طول مزمجر ومتعصب. نفسي اشوف الكلب ده مرتاح. What is it, boy? ايه اللي بيحصل؟ ايه النار دي كلها؟ البنت يا عيني لما كنتش حد راضي يشتري منها. What's happening? I don't know. ومش انا إليمنت النار. المفروض ما حدش يطلع نار غيري. انا وجوشوا. ايه النطة دي؟ This way. دعبس رجع تاني. حاسس ان انا كنت تحت، يعني لازم تطلعني فوق تنزلني تحت تاني. اوه ايه ده، هنمشي على الاسطح كده؟ نيران في السماء. عجبني تصميم المدينة فشخ. دي تحسها مبنية على جبل كبير. The one with the bell tower in the middle of town, right? ايه شغل اساسا ده؟ Watchman or sentry is to be slain on sight. Spare the citizenry. His Highness's orders were clear. The people are to... Those were Imperial dragoons. بس يمكن المشكلة ان اللعبة ما فيهاش اي باركور، فاهم؟ بس هو يعني عايز يحسسك بشوية كده باركور على خفيف كده. ايه اللي بيحصل؟ What in the hell is going on? مش عارف. Let's go and see. Right. عما تتحول عفريت ناخدها طيران نوفر على نفسنا. But first we find Goots. ده نسيته يا جوتس وراح فين؟ قال لك نتجمع، مش عارف نتجمع في الساحة. اهلا يا هلا يا هلا يا هلا. We have to. شوية عاصفة. تعالى تعالى هات واحد فيكم. مش عارف اضربهم اساسا، استناهم يخلصوا. اللي بعده نبدأ بالساحر اللي ورا ده. Quickly, cut them down. تعبانة يعني المكالمة. فين في ساحر تقريبا صح؟ انا بقول برضه. يا ابن الذين جبت منين انت؟ عمال اتغفل من ظهري. انا هايل شويه. خلاص خلاص خلصوا؟ لا ايه ده لسه ما خلصوش. احيه لو ده اجمد واحد فيهم ده.
معايا خش معايا. وراح فين؟ يا عم انا بعدت يا عم انا بعدت. هو تعبان ما عجبتنيش، غير ان احنا مش يعني مطورين الباقيين مش مطورين، محتاجين نطورهم باقيين. زي الكهرباء. من اللذينة مين اللي بيضرب مين؟ ايوه مكرمة. املى البار بس شوية. There's no doubt about it. مات أخيرا يا راجل. They're dragoons. What is this then? A civil war? دراجونز دول المفروض تبع الامبراطوريه يعني الفرسان. يبقى الامير ده بيهاجم على يا راجل اقول لك الفرسان دول تبع تحت امر الامير بتاعهم ده. غالبا الواد بيهاجم على الامبراطوريه. حرب اهليه زي ما بنقول. كل ده عشان الحرمه السعرانيه. Never thought I'd be glad to fall into a sewer. لا انا مش مبسوط. انت مبسوط ليه؟ انقلاب يعني كان معاه حق بقى. يعني الست ما كانتش بتضحك على الملك، انقلب عليه في الاخر فعلا. There it is. The bell tower. جوتس قال يستنانا هناك. ده نروح له ازاي؟ يا استنى كده معقول؟ A goods lift. هيقطع ويطلع زي اساسنز؟ لا دي بقى اساسن يعني. لا انتوا كده بتحوروا. ده كده سرقه عينك يعني. اقتباس. دور على حد يا كباتن. خدوا الاثار بقى. خدوني معاكم فوق طالما انتوا مش عايزين تنزلوا. خدوني معاكم فوق يا عيني. اعصار وعمال اضرب فيهم. واحد بس عايش. الاعصار لسه بيشحن. جامد اوي الاعصار. المخالب دي اسوأ حاجه. العصافير اللي فوق دي هتبقى مشكله. تعالوا نضرب عليهم تعالى. انا مش فاهمه ده اصلا. هيفرقع امتى بقى؟ لازم اضربه مثلا عشان يفرقع. استنى كده. لازم اضربه عشان يفرقع.
تعالى نتأكد. لا مش ده. دخل يلم اللوت في النص. مع السلامة. أعداء جدد ما يبقاش فيهم حد ضخم بس يعني. لسه بقول والله لسه بقول. خد شوية عصاية. اوه انا بموت. شوف الدب. ايه ده؟ انا طرت؟ Get him! Give me thunder! يا ابن الذين ما كانتش خالص. اتعصب ولا مش مستاهل؟ اتعصب عشان اشحن. كفايه بار واحد كفايه بار واحد. طيب يلا بينا. حبيبي حبايبي الطريق من هنا ده دعبس من هنا. اوكي ترى جوتس حصل له حاجه ولا لا؟ الشخصيه البريئه اللي في اللعبه كل اللي في اللعبه شمال. تعالى بس تعالى اقول لك حاجه. تعالى شويه بالراحه. لسه بعيد. Hold on, kids. We're coming. ليه مستخبي؟ حبيبي يا حمد يا عم بقى يا عم بقى كائن ده مقرف. هات العصافير اللي فوق دي الاول. استخدم عليه كل حاجة. خد الإعصار ده معاك. وإني مش هشوف حاجة من الإعصار.
شايف حاجه من الأصوات. نروح تعصب ولا تعصب؟ عم انت ايه؟ أخيرا فارس صداع. والله يقعد يتنطط مزعج. أرخم انمي. اتفرج على لايفات بليك تيل. يا باشا القناة مليانة ألعاب كتير ختمناها. عندك اوبشنات كتير. بس بليك تيل دي الجزء الأول، الجزء التاني اللايفات بتاع تويتش دي حرام والله. حرق له بليك تيل يا ساتر، ايه الرخامه دي ليه كده؟ ورينا يا عم دابس. طريق منين يا ابني؟ من عندك هنا ولا ايه؟ يا راجل انا رجعت؟ والنبي انا رجعت، يا لهوي مش مركز. انا رجعت. اللعبه سايباني كده؟ مش تمنعني؟ ماشي عكس انا خدت بالي متأخر. جت متأخرة يا عمر. يا ساتر انا كنت هنا اساسا. ماشي. كلايف يمشي بسرعة شوية يا عم كلايف. في هيل ولا حاجة؟ مفيش حاجة خالص. كويس الهيل مكتمل. On the ramparts! Kill them! انت نمت لان جيت جنبك الكهرباء. اديله بالشلوت. جرعة عالية. اكيد في بوس فايت طالما اداني جرعة عالية. ايه يا ابني ما انا بدوس R2. بس احنا هنحارب مين يعني كده؟ الامير بيتخانق مع الامبراطور، احنا مالنا احنا بقى؟ امور عائليه مالناش دعوه. نحارب امه. يا سلام نحارب الملكه. كل واحد حاجز قلعه قدام البلوره. مش ده بهامه؟ صلي على النبي. ده رايح على الجرس. ايه
ليه الاذى؟ ليه حرام عليك. دمر القصر على اللي فيه. It must be one of the dragoon's pets. اصلا ده مش التايتن، ده مش الايكون كمان. تنين ابيض مش بهاموت. جميل قوي. امال بهاموت نفسه عامل ازاي؟ استنى اقرب منك طيب. بتدمج ولا انا بضيع وقتي؟ اخد اعصار ولا مش هشوف حاجه؟ غالبا مش هشوف حاجه. ولا خد اعصار. بيعمل ايه؟ انزل بقى، انزل يا سيدي، انزل ما تتعبناش. حاسس ان انا مصطاد خروف. بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ بيتف عليا كده. فوق عليك! فوق عليك! ايه اللي جابك هنا؟ دي كذبة. ايوه انزل لي كده، اديك مروحه في وشك. الاختبار مش بيقل، مش عارف، ما بيتحركش. اضربه ولا ايه؟ ايه ده؟ ايه الشغل ده؟ اللذينه. لا خدنا دامج كتير قوي. هو طار؟ ما انا بعملها لامي. ايه ده؟ خد اعصار. دعبس اتحول؟ لا والله ما خدتش بالي. انزل. بيفكرني بالخط بتاع ديمون سلاير برضه، ما بيكون قطع رقبه الديمون. استنى متعصب يا عم، في انا ناسي متعصب يا عم. لا استنى والنبي، استنى ده انا متعصب. لا وحد امك ده انا متعصب. استنى بس، استنى يا ابن الكذبه. يا عصبيه ما تمت. لا اتعصب. طب الحق انا العصر بقى. السلام عليكم. ايه ده؟ خلصت يا عم. ما تطيرش بعيد بقى، ما تبقاش رخم سخيف. رقصة التنين. طب بقى ابعد انا، افضي لك الساحة عشان ترقص براحتك. ايه ده؟ ايه الليزر ده كله؟ يا ابن الجزمة، اخر واحدة دي ما خدتش بالي منها. انت تعبت؟ بتعب بيريح.
نضربه كتير نضربه كتير. انا متعصب الاول. اديله حصار كل حاجه معايا. راح فين؟ مش شايف حاجه. الحصار ده بيخليني مش شايف والله. بيدمجوا بيدمجوا. ايوه كرمنا. مش حاجه مشحونه. اوه ما خدتش بالي من الحاجات اللي جايه من بايدي. اوه انزل بقى يا سيدي. دايما اجي حبيبي يا تيسير منورني. المهم انك جيت يا معلم. منور. مش عايزين نموت بعد كل ده يا عم جيمو. مجنونة. لا قوم. دوس له يا ابن العبيط. خد ايزي خلاص. ايزي خلاص يا باشا مش محتاجة. كان فايت حلو يعني. تعبتني شوية خليتني استخدم شوية هيل. حلو ده حقيقي الفايتات فيها ايبك فشخ. بس ده كل ده مش الايكون. امال الايكون شكله عامل ازاي؟ هيبقى مشكلة يا عم بقى. المهم انت بخير. Good. There you are. I didn't know there'd be a dragon. All right. الدم على الكلب ازاي؟ كايبة. تصدق التنين الابيض ازرق اللي عينين. What now? Is that Mother Crystal's heart? What the hell is it doing up there? هو ده بقى ولا ايه؟ ده الايكون؟ ايوه بهامت هو. طلع ياخد قلب البلورة عشان يبقى اقوى. هي مش دي برضه مدينتك يا ابني وانت بتعمل ايه؟ بتجنن. بيدمر المدينة يا عم. عنده عضلات في جناحه ما خدتش بالي. هو مثلا التيما وبتاع وكده بقى شرير ولا ايه؟ هنشوف يا عم جوشوا. يا عم جوشوا انت لعبت في دماغ الراجل. We must leave. Now, Your Grace. I beg of you. This is not what he wanted. Something's happened. صحيح. Give me Yoda.
But I must put a stop to this. حد لعب في دماغه. فينيكس صح، الصرخة دي اتحول لفينيكس شكله. ساتر على الجناح. البلورة بتحارب، بياخد القوة تقريبا ولا ايه؟ المدينة اتمسحت. يا نهار اسود. انت خدت بالك؟ ده مفيش ولا مبنى موجود. اتمسحت مسح. وايه اللي طلع؟ البلورة اختفت وطلع مكانها واحدة جديدة. What do we do now then? واقفين بنتفرج كل ده. We destroy the heart. We might come back. As soon as the flames die down, the Imperials and the Dalmex will move in. This may be our only chance. And Bahamut has gone for now. You should get as far away as you can, Goots. الراجل ولا دوميننت ولا بطيخ. And leave you slot in the lurch. I can't do that. يا عم هتساعد بإيه؟ If you're staying, then so am I. I packed everything up before I made a run for it, so if there's out you need, just ask. But I won't be giving it away for free. Nana'd never forgive us if I did. Thank you, Goots. ماشي يا عم جوز، لو انك هتبقى عبء علينا حبتين بس ماشي، يلا. شكله غلبان فشخ ده حقيقي. ينفع اتكلم مع الكلب؟ You be brave now, boy. عسل. تيجي معايا؟ Drake's tail is right there, Clive. It's time to free Storm from the crystal's curse. يلا. في الحال ليس بعد. أنا ممكن أجيب هيل، استنى كده. I might need a moment to prepare. Of course. صح؟ حبيب قلبي يا جوتس. You need out. Welcome to Goots's Toll. اوه ده أعلى في كل حاجة. سيف ماسي. ماسي أنكر ماسي. هاتوا. Is there out else you need? وده برضو أعلى. هاتوا. Thank you. ذوق قوي. Thank you. Righto, here you go. جيم اوف ثرونز انا لسه بصراحه ما اتفرجتش عليه. موضوع ان هو النهايه بتاعته الناس كلها بتقول النهايه مش حلوه، خليني مش عايز اتفرج عليه. 1 2 3 4 ايوه والله يكرمك. Is there out else you need? طيب نعمل ايه؟ Got everything you need then. ايه المطرقه الكبيره دي؟ اهو سيف ماسي اعلى من اللي معايا. انا معايا ماسي برضو بس مش المفروض البنفسجي ده اقوى حاجه، وماله سيس كده. تعال نعمل كرافتل ده، المفروض ان هو اقوى تقريبا. Finished. فينيش. وشاح الحريري ده اقوى بكتير. تعال. Did I do it right? Finished. I think. حصل فشخ. Anything else I can make for you? شكرين. 100 كده، ظبطتنا على الاخر. يلا بينا جل. Drake's
It's past time. But remember, Bahamut is still out there. And I dare say we'll be seeing him again before the night is done. وحشني عم مفتوح يا عم، ده ألطف بكتير. عم مفتوح يقول لك No more roads. We'll have to find our own path. Do you feel that, Clive? Ether. إيثر من البلورات بعد ما اتدمرت. Just what we need. Another flood. حط لك بقى شوية فلتات مملة في النص. And there's no reason to hold back. استنى اضرب اللي على الارض ده. انت محمي من الساحر صح؟ Nice try. ما احسبه متجري للاسف، الطريق هو مقفول. حاولت قبل كده ما بيرضاش يفتح البوابه دي. السلام عليكم. تاخدوا عاصفه؟ خدوا عاصفه. ايه الشيء؟ ايه اللي بيحصل؟ ايه اللي بيحصل؟ في واحد بيضرب في الخباثة، في حاجة بتضرب في الخباثة. خد يا ابن اللئيمة اللي بتضرب في الخباثة انت. تعالى. استغل العاصفة وعمال يضرب. محتاج اتعصب ولا مش محتاج اتعصب؟ نوفر العصبية. مفيش حاجة مشحونة. يا ابن انت بتضرب كام ضربة؟ الله احرقك. كل دي ضربات. مين اللي قال مش محتاج اتعصب؟ مين اللي قال مش محتاج اتعصب؟ عصبتني استحمل اللي يحصل. خلص على ده وبعد كده نخلص. ساتر، ده انت اني مقرف انت كمان. There must be a way to climb up. I needed that. مفيش جرعة شفية تانية؟ يلا بينا، ده دعبوس. فينيكس. اوه اخوك. ايوه يا عيني ده صغير قوي، عامل زي العصفوره قصاد صقر. Keeping the Bahamut occupied. جوشوا. اخر مره صرخ الصرخه دي جوشوا مات، او كنا فاكرينه مات. Don't, Clive. It's too dangerous. ما نجيب عفريت بقى وتبقى عفريت وفينيكس وبهاموت وايه النهائي للتشامبيونز ليج. We have to save him. And we will. We just need to keep moving.
المخرج تقريبا جوشوا لو مات تاني بجد يعني، المخرج كل ما يبقى فاضي يقتل جوشوا. اعمل ايه هقتل جوشوا. بس خلصوا؟ ايه السرعة دي؟ ماشي يلا. بلاش فايتات فاضية بقى والنبي، الواحد بيبقى متحمس، ما تبوظوش الحماس اللي جوه الواحد. انت فين يا عم اودن؟ اودن ده بتاع دلماكيا تقريبا. برنابوس ده برنابوس. Joshua! I'm here, brother! مش وقته. بالظبط. Joshua! They're heading for the heart. جوشوا مش عايز يقتله اصلا، عايز يلهيه بس، لانه مش فاهم هو بيعمل كده ليه اصلا. تاخدوا اعصار؟ قال لك لا خد انت التفافه دي، خد اعصار. طلعوني بقى معاكم. انت مين؟ مش قصدي عليك انت، عايز الناس اللي جوه. ايوه طلعوني معاكم، خدوني معاكم في المرجحه دي، خدوني معاكم. انا لازم اغير المخالب دي، اشوف لها حاجه جديده. المخالب دي وحشه قوي، او نرقيها بقى مثلا. ولو انا حاسس ان انت مين اللي مخليك مدرع كده؟ فين انت؟ شكلك انت. في حد بيدرعهم. انت مدرع مش مدرع. خلاص مفيش هيل. لفة الشاشة بطيئة أوي. أقول لك خلاص نجينا نصلحها دلوقتي يعني مش مهم. جرعة بدل اللي أنا لسه مستخدمه. ايه ده؟ مين حنوتي؟ صباح الفل. صباح الفل. اندرتيكر شخصيا. يا لهوي يا لهوي. حنوتي فعلا. تعالى بقى يا عم الحنوتي يا نوتي. انت حنوتي نوتي. استنى بس. ايوه كده انزل. ما تتحول هذا دعس. ابعد بقى عشان انا مش شايف. المشكلة ان في انميز تانيين. اتأخرت. اوه فايتات عمالة تبقى اصعب.
تقرف. عمال تضربه من الصبح خباثة انتوا الاثنين. عاملين ان انا مشغول. يا ساتر انا هموت في الفايت. مفيش جرعة كده هنا ولا هنا؟ خلي عندك دم. الفايتات بدأت تصعب. بس كويس ان احنا ما استخدمناش اللي هي الجرعة الشافية العالية عشان دي اهم واحدة. Are those the council chambers? How are they still standing? I don't know. ايوه كاتسين. He'll be all right, Clive. He's a survivor. صراحة انت عضيته من رقبته وعاش، فيعني هو سرفايفر فعلا. We're getting close. نفسي اشوفك بتضحك. على طول مزمجر. ايه ده؟ قال لك انت بتكره الفارس، جاب لك فارس ضخم. It looks like somebody doesn't want us getting any closer. ده انا بكره الفارس في حجمه العادي، جايبهولي بحجم ضخم. احيي احيي احيي. فكرني برضو بفارس الظلام بتاع يوجي برضو. اهدى اهدى يا عم فارس، اهدى يا عم فارس. ولا دموع ولا كأني بعمل حاجة. مترنح مترنح. عمل ايه؟ انا اللي دمجته ولا هو؟ ايه ده؟ انت بتعمل ايه؟ انا مش فاهمك. لازمة عصب بقى عصب. مخالف بسرعة بسرعة. خش عليه بالكهرباء، خش عليه بالمروحة، خش عليه بالإعصار اللي مش بشوف منه حاجة. هو قام ولا ايه؟ انت قمت صح؟ انا مش شايف. بيعمل ايه؟ ترنح؟ اهجم معايا اهجم معايا. ابعد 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 يا ابن اللذينه صعبه. اوه ده فشخنا.
بسرعة بيرجع بسرعة اضغط على الهجوم. طب اعملي حاجة طيب. شكلي مش هلحق وهتفشل. بسرعة والنبي بيشحن خلاص. لحقناه نايس. الواحة دي بتاخد وقت عشان تضرب. يا نهار اسود على الليزر. ايه ده؟ قرب منها دي، قرب منها. ايوه ده ضرب 2 يا ابن اللذينه. مركز معاها ما خدتش بالي. مش هستخدم جرعه شفاعه عاليه. والله هموت، شكلي هموت. تبقى مروحه. ترنح بقى وحد امك. ايوه كده. لسه بدري عليه. مركز على الجمهور. مركز لازم بضرب كذا واحد. مش شغال. بحسب انا اللي مت. بحسب انا الاحصار اشتغل وبقيت عمال اضرب كهرباء وهو يضرب نار ورعد دخلنا في بعض زي افلام الانمي ما تفهمش مين اللي مات بالظبط. انا لولا انه كتب لي ان هو اللي مات قلت انا اللي مت والله. حبيبي. شفتوا نهاية افلام الانمي دي؟ دخان، غبار كده، دخان كتير قوي، متعرفش مين اللي مات. يا ساتر ده انت رخم. معركة خيالية يا حبيبي. نايس فشخ اخواتي. انا مش عارف بهاموس ده يبقى عامل ازاي اذا كان ده طلع عيني. Right now there's only one thing we need to focus on. The heart. يلا بينا. بس عايزين هيل عشان انا خلصت كل الجرعه الشفيه اللي معايا وما رضيتش استخدم الجرعه الشفيه العاليه عشان اوفرها نتانه. اصل لسه ما خلصناش. We might be able to get up through the building. It's worth a try. ان شاء الله جرعه شفيه. فين عم جودز؟ محتاجك عم جودز. انمي فاينل فانتسي. والله. Quiet. There's someone up there. شخص ما. شخص. Is someone there? Mother.
It's you. ايوه يا واطيه. What happened here? He tried to take him from me. Oh, my boy. من ابنك يا بنت. My darling boy. Is this the child you made with the Emperor? Why, Mother? Why did you betray us all? You have no right! Answer him. We took you in, savage. Show some respect for those who raised you. Honorable Elwyn, always thinking of his precious homeland. But what worth is a homeland in a world beset by the Blight? Father did not seek to protect his country. He sought to protect his people. A leader's duty is not to protect his people. It is to protect the source of his sovereignty. The noble blood that runs in his family's veins. So long as this bloodline remains unbroken, what does it matter if a nation falls? One can always found another. Unlike him, I did my duty. I preserved my line. I bore a son of the noblest blood, to whom the whole world might kneel. That is why I gave Rosaria to Sambrek, that I might join my line with the Lesages and birth a savior of this benighted land, blessed by both Bahamut and the Phoenix! You sold your country for a child. Why did he need another? You had Joshua. I had nothing. Allah. You were always your father's son, so very strong and bold and daring. ابن ابوك، لا جديده دي. سمعت، انا اعرف ابن امك، لكن ابن ابوك دي شتيمه، ده انا ما سمعتش عنها قبل كده بصراحه. يا ابن ابوك، يالا ده انت عارف ابن ابوك صحيح. قوي وشجاع، ايه ده؟ ايه المواصفات الزباله دي؟ قوي وشجاع. And yet you failed to awaken. Would that Joshua had been granted a tenth of your strength. يا شجاع يا معفن. How the nobles laughed that Elwyn's firstborn was surely the son of a concubine, and my own, not long for this world. The shame of it. The shame of being slandered by one's inferiors. هي فاكرة جوشوا مات صح؟ How could you ever know how that feels? It should have been you. Why didn't the Phoenix choose you? Joshua's every waking moment was spent trying to shoulder the burden that you and the Phoenix and the Duchy foisted on him. That's why I became his shield. To help bear the weight. But what did you do? You betrayed your own blood and surrendered your son to his fate! Joshua, my darling boy. I never meant to hurt him. The soldiers' orders were clear. He was to be spared. Why did you survive when the only one I truly cared for died? يا نهار أزرق. What? Have you not looked out of the window? Joshua is here! The Phoenix lives on! He's battling Bahamut as we speak! كلام جارح قوي. لا وما هموش غير ان جوشوا فاهم يعني هي جرحت فيه تجريح ابن لذينه. ما فرقش معاه التجريح. مش بقول لك مخرج فاضي كل شويه يقتل جوشوا. Joshua! Wake up! I am a shield of Rosaria. امسكي الواد ده. And I will do my duty. What are you... Oh, ho, ho. Let's go. ساعتها كده طرق اعصابه بس تحول. لسه عايشه. اركن انت بقى عم جوشوا.
سيب لنا الطلعه دي. اتفرج بقى على ايكون الرجاله بتعمل ايه. تعالى يا عم بقى اموت. انا هزمت الاضخم منك. لهب ميجا. حس ان معاه ميني جن. ليتس جو. يا لهوي على الدمج. وفي الاخر بص ناقص قد ايه؟ اسود انا بتفشخ. يا لهوي ده بيمسح بيا البلور. طاقة دول. ايه اللي بيحصل؟ ايه؟ تعالى. خد بس. انزل لي لو راجل. فين انا تحت؟ ده هيتف في وشي. فينيكس. فينيكس. اوه الاخ واخوه بيفايتوا. لقد تعلمت رذاذ اللهب. اكيد دي بالمثلث صح؟ ايوه ار2 مثلث لاطلاق فيض ضوئي ضخم يحرق ما يعترض طريقه ويستخدم للتصويب. اوكي التلمح الاعداء جزئيا والغاء اي قدرات تم بدؤها. يعني لو عمل قدره ممكن ايه ده ايه اللي هو بيعمله في الفيديو ده؟ تعالى لي. يا ساتر يا ساتر سريعة قوي. ايه مش هتسيبني؟ خد هنا. $104,000. بص ارقام الدمج ارقام بنت لذينه. ايه في هو ترنح؟ استنى ده مترنح تقريبا. لا
دلوقتي مترنم يعمل بس كده. ولع فيه ولع فيه، انا مش شايف حاجه بس ولع فيه. تنين مشوي على البحر. مش شايف حاجه. اجري يا جبان. شكله مش بيجري. فينيكس هيعمل حاجة ها؟ لها بجيجا، التاني كان ميجا. المساحة بتعلى. استقبلها ولا ايه؟ السلام على المنورات. اتحكم في الفينيكس تقريبا صح؟ انا قلت كده. التحرك، هجوم المشحون، التنصل. اثناء الضغط باستمرار بالتصويب على عدة اهداف. ايه ده؟ قفلة الاطلاق وابل. ماشي، ممكن تتأكد. ماشي. نضرب وفادي في نفس الوقت. يا ابن الذين سريعا. اوبا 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 اوبا. يا عم الهيب الميجا بتاعك ده. اصبر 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 اصبر، انت السرعه عندك عاليه قوي. ميجا وجيجا يا عم جلالة ايه بقى ده؟ عايز زبالة. بيبو ليه ده؟ خلص على المدينة اساسا، مبقاش فيه بيبو. خلص على الدواير دي. يا ابن المجنونة. ايه جه فين؟ لا دوست ار1 والله. اصلا فضاء بقى. يلا يلا خلي الموضوع يوسع. مش عارف العب بالفينيكس ده خالص.
عم بقى انا لسه مخلص على الدوائر تطلع لي الميجا والجيجا بتاعتك دي، اصبر يا ربي. هجوم رخم. لهيب جيجا. لك ده بيسحب ايثر، اول مره اشوف حد بيسحب ايثر بالكميه دي. شوية لذينة يا ابن اللذينة. بيطلع صوت كده مش عارف، يحس محمد هنيدي لما كان بيقول يا عيني يا عيني يا بابا. اسمع يا عيني. اصبر يا عيني. احلى حاجه انك لايف مريح تحت. انا عمال اسمع والله يا عيني. هننزل كل ده. صعب. لايف هيتدخل بقى. عم الترجمة الشكر لله وخلاص. طبعا طبعا. احنا ايامنا بالالوان. لها بالميجا. يا دي النيل عليا، يا دي النيل على الميجا. هو فين؟ اوه احنا الاتنين بنضرب. اوه احنا الاتنين بنضرب في نفس الوقت. فاتتهاش دي. ترنح يلا بينا. فادي يا معلم. هو بيعمل ايه؟ بيضرب بشكل عشوائي. اخر واحدة بس اللي جت فيها. حاضر. متأكد هتستحمل الضربة دي؟ شركة اتصالات ميجا وجيجا بيوزع باقات. تيرا قال لك يلا بقى. قال لك يلا. اوه مش واخد بالي. لا هموت بسبب الضحك. استنى فينيكس. استنى فينيكس يا اخويا جاي لك يا اسطى. يا ساتر ده حماية المستهلك ده. حبيبي يا فينيكس متشكرين. سيب لي انا بقى الطلعه دي. تعالى خلصت التيره بتاعتك، الباقه خلصت، تعالى لي بقى. يا ابن اللذين ايه ده؟ ايه اللي بيحصل؟ ابعد. عايز اقرب منه. واقف بعيد ابن اللذينه. انزل تحت.
مترنح اديله بسرعه. ولع معايا ولع معايا يا جوشوا. اشوي اشويهم اشويهم. انزل انزل ما تضربش وانت في الهواء. انزل. ماشي خلينا فوق شويه. اوبا استنى مش معايا مش عارف اشحنه. مش معايا القدره اللي بتضربهم كلهم مره واحده. ماشي كويس دمرناهم. Thank you, brother. خدي. قربنا هنا. Now, Joshua! موت بقى. شوية جوشوا وشوية إفريت وربع ماله. الدراع اتكسر. آخر واحدة دي طولت أوي. هزم بهاموت. يا نهار أسود. ده لسه أودن بقى تلاقي كل ده بهاموت بس. نائب حاد نيزك. روقان. لا فايتر. لا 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 دي رايقه وكذا ليفل. شكلها ما خلصتش. شكلها ما خلصتش. مش عارف. This is drinking the ether. We have to stop him. ده خدها على جنب وبيشرب. هيدوكن. تشرب شوية ايد. هيلحموا في بعض. اوه بقى عفريت مجنح يا ولد. بص قد يكون هذا كافيه مش متأكد. ده اتحكم فيه ازاي ده؟ بيطير. تخيل بقى عفريت بيطير. لها بنيجا كان زمان ولا ايه؟ Are you ready? Ready.
هيلث تاني. خناقة فضائية. تتاح الإصدارات المعززة من قدرات الإفريت باستخدام بصفة إفريت. فضلا عن درجة البرية فإن الإفريت القائم لديه أيضا إمكانية الوصول إلى قدرة سرعة الضوء المماثلة لاندفاع الفينيكس، يتيح اقترابا سريعا من الخصم. يمكن تنفيذ سرعة الضوء من خلال الضغط على إكس يعمل سرعة ضوء. يا نهار اسود، أنا مش شايف حاجة، أنا مش شايف حاجة، هات أمي مش شايف حاجة. يا ساتر، إيه ده؟ إيه ده؟ إيه ده؟ قرب شوية. دي ايه دي؟ دي ايه دي؟ لهب جيجا على مين؟ هو فين؟ هو راح فين؟ اهو. ايه؟ ماشي سلكناه على الفاضي. قربنا منه بسرعة. ولع وش خدت له فوق. ابعد عنه ابعد عنه ابعد عنه ابعد عنه. مترنح مترنح في الفضاء. معيش ابيلتي. ما استهلكش ترنح. مش مشكلة. مجنونة. رايح فين تاني؟ السلام اهو. نقرب منه. استنى ما يترنح.
مش عايز يترنح ابن لذينه. انا هوفر الابيليتي الثانيه للترنح. ياه طلعنا بره العالم. يلا بقى يا اخي. ايوه كده. يلا يا عم جوشوا جاز. اديله. يا ساتر يا ساتر. باربيكيو ماشي. خلاص. الابيليتي اللي بعدها ولا ايه؟ استنى. الابيليتي اللي بعدها بسرعه. لسه مترنح 100 100. ايه دي؟ اروح منها فين دي؟ المسبك السماوي. اوه لا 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 لا. قرب منه. اي حاجه تشحن والنبي. اي حاجه تشحن وتلحقنا. ايوه بسرعه. حاول. كان بيعمل لهيب الطيره. كان بيجهز لنا اكبر باقه عنده. اوه يا ابني بقى يخرب بيتك. ايه يا ساتر. تعالى خد بالك. قرب مني. ايه ده ما انا كنت بعيد. ايه الهبل ده؟ هو بيعمل قصف من السماء. ايه ده؟ انا ما عملتهاش صح. مش عايز يموت ليه؟ ايوه يا عم موت يا اخي. نيزك نازل على الارض. اصحى كويس. موت بقى ده انت رخم. ايه ده؟ لهب زيتة. يا نهار ازرق. انا عارف ان في بعد التيرا بس ما كنتش عارف اسمها ايه. اديني عرفت او مش فاكر اسمها ايه. الزيتة دي اللي بعد التيرا. نعملها ايه دي يا معلم؟
داهيه، الدرع راح في داهيه. انا خفيته. انت لسه قايل نفس الجمله دي من شويه، اتهزم بجد المره دي ولا بتشتغلني؟ انت 10 مره تقول لي وزي ما بهمت ده، اتهزم بجد ولا ايه؟ عاش حبايبي. لا لسه وبحسب خفيته. عادي كده واقع من الفضاء عادي، مش اي مشاكل. هتدمر البلوره بقى. كده مش باقي بالبلوره. يا ساتر. ورجعنا الارض عادي كده. بعد ما كنا هندمر العالم من شويه رجعنا بني ادمين عادي جدا. جوشوا! كلايف! كلايف نازل ثقه ازاي؟ My brother. دخلنا عالم تاني فعلا. I'm sorry. I'm so أخيرا sorry. قابلوا بعض. You're alive. We both are. Nothing else matters. يلا نقتل أمك. I never dared hope that I would see this day. Reunited at last. أخيرا. Jill. انت ايه بقى؟ ايه اللي حصل لك؟ انت جننت امي، انت ايه اللي حصل لك بقى؟ انت كنت كويس، مش كويس قوي يعني، بس يعني كنت كويس. الله يخرب بيت قلتي. This is for my father. ولاد بخر كده ليه؟ محدش زعلان عليه، فاهم؟ كله عملوا لك كلب وراح. It is done. The demon that would tear our house apart is no more. Father. The Mother Crystal. It's collapsing. Right. We need to leave. No. Wait. I owe him a debt. إنما دي له بدين مش بشيء. Fine.
سحبنا قوته. قوته اكيد مبالغ فيه. Don't reinforce the walls. Report, Captain. Can nothing be done to call them off? I regret not, Your Radiance. The Dragoons answer to none but His Imperial Highness. The Council is powerless to intervene. ده أول مكان بينهار. Madness is this, Dion. اشتركنا في الواقع. Focus all efforts on extinguishing the fires around the capital. City can wait. Don't dally, man. Go! Your Radiance. And I want you to find out the next movements. By the light. Dion. Have you taken leave of your senses? Call off the Dragoons at once. The populace will come to no harm at their hands. بارد انت امك. I am here to save you, Father. Save me? A creeping darkness hides in the heart of Sanbreque. It stems from your wife, the traitorous Annabella. Not another word, Dion. Father, though you may not see it, the darkness has taken hold of you. It has made you forget yourself. But I bid you remember, there was a time when you ruled not with cruelty, but with compassion. Why now do you turn your back on your people? Why now do you seek to stoke the fires of war? You too have borne witness to this change, Your Eminences. And you know, as well as I, who is responsible for it. A puppet now sits upon the throne, but cut his strings and the master loses the power! What? Dion, you bear steel before your emperor? Guards! Take him! For every citizen who falls, another can be bred. For every home that burns, another can be built. Those were your words. But when the last of your citizens has fallen, and all of their homes have been reduced to ash, what will become of your empire, of its rulers, of your god? As the mother crystals crumble one by one, and the blight sweeps in to claim all that we hold dear, our people look to their emperor for protection. ولد مش مهتم. بارد. ولد بارد. Not to secure their futures, but to seize what is left of the twins for himself. Even if it should come at the cost of everything his loyal citizens have labored to build. Dion, you must understand. A small price to pay, is it not? You've been blessed with great power, Dion. Enough to win me the world. So go, claim Valisthea for me. بيبصوا له ازاي واحد امك. عشان كده اتعصب واتجنن. اوه شيت. Dion. واحد حط رجل على رجل البارد ولا Gods! Gods! Father. Poor father. How he doted on his children.
That he would die to protect me was plain. It was but a matter of when. You planned this? You did well to endure so long. But you broke in the end, as I knew you would. الواد ده شيطان فعلا. الواد And ده كان هو now الشيطان. Euthos approaches. Put him to the proof. I would see if he breaks. Go, Bahamut. Kinslayer. وتاري كلايف كان بيصوت بعد ما شاف الذكريات. Not again. Brother? It's a long story. طب يعني كده احنا قتلنا خلاص التيما الشيطان ده. نقول نقتل امك عشان هي اللي جابت الشيطان ده اساسا. دي ام الشيطان. Cannot stay here, mother. Come. Take my hand. اما تقعد تقول لك انت عار وانت مش فينيكس رجوله. Get away from me! This is all just a dream, just a bad dream! You will not take me, Shadow! You will not take me! بص كلايف عادي فاهم اللي هو ايوه يلا يلا يلا. يلا عم نمشي يلا عم نمشي. Mother. كله مجنون. ايه ده؟ انا حاسس ان يعني كده خلاص واحنا خلصنا اللعبه ولا ايه؟ كده مش باقي غير باللورا تقريبا. المفروض الايكون اودن ده لسه، بس يعني ده القصه كده جمعت خالص. If it is consciousness that weaves your wills together, consciousness that blurs the boundary between your own will and that of others, then we shall set you apart once more. The ties that bind you shall be severed, and humanity return to its proper place. وقع بينهم يعني. By primogenesis shall a new age of reason begin. نظرات مرعبة. يا ساتر. يخرب بيته. من أرعب الشخصيات اللي شفتها في الألعاب. إيه ده؟ إيه ده؟ إيه ده؟ إيه ده؟ إيه ده؟ غرفة النوم الملكية. بنديكتا اسمه إيه؟ اللي بيتحول لأودن ده. الدوميننت بتاع أودن. It's been a long time. شكله بيفتكر. That is your wish. Men, you are as meek as all the others. سكيب طيب ولا إيه؟ Such feeble creatures. إيه ده ومعاهم اسمه إيه؟ التايتن. The power of icons. هوجو.
yet slaves to fickle emotions which usher you. اديكم قوة الأيكون لكنكم عبيد لمشاعر متقلبة تودي بكم إلى الهوية. إيه ده؟ إيه اللي جاب هيوجو هنا؟ قاعدين قعدة بلابيس كلهم. اللعبة دي ليه طيب؟ يعني ليه؟ يعني مشهد ملوش أي لازمة. قاعدين قعدة عريانين كلهم. جوب اسمه إيه ده؟ جوب كده وأودن وبنديكت. To your doom. And so you bind your fragile wills with strands of consciousness. 3 إلى الآن بس. التايتن وأودن of a wretched people. جارودة. The sons of fire were united at last. وألتيما دخل في الموضوع. بص سريعة طيب. مش عارف. يعني عشان تفهموا المنظر، تجمعوا المنظر. And for but a moment, their flame burned bright. Soon, Muthos shall become our perfect vessel. And then shall the world be remade. Not before the bonds are severed. Of trust, of respect, of love. Only when every strand of consciousness is cut away, may Muthos return to our side. By primogenesis shall all be undone. سينتهي كل هذا بخلال البرايموجينيسيس. سيتخلص الجنس البشري من شقائه. Mankind shall be rid of his wretchedness, and Muthos of his will. سيتخلص ميثوس من إرادته. Yet clings to it. He has the power to forge bonds anew. لكن طالما ماشي. So we bid you. لذلك نطلب منك Find Muthos أن تعثر على ميثوس and sever وأن تقطع روابط الوعي. Destroy that which has no physical form. لكي أدمر شيئا بلا صيغة مادية. أنت تطلب المستحيل. إيه روابط الوعي دي صحيح؟ نحس إن يعني يطلب منه طلب مستحيل. You ask the impossible. There is nothing your black blade لا يوجد شيء لا تستطيع قطعه بسيفك الأسود يا أودن. سنتحد مع ميثوس وسنجلب عالما جديدا بشرط أن يبقى موجهنا بلا سيطرة من البشرية. سيتم هذا الأمر يا سيدي. إرادتي ملكك. فجأة واحدة قلت ما تحول لواحدة ست. استنى كده. حول لواحدة ست شعرها اسود. عايز اوريها لكم بس يعني نعم على حجرها وبطبطب عليه. امي امي ايه؟ امي الله يحرقك والله يحرق ابوكوا. الله يحرق ابوكوا. امي يا دي. ايش استغفر الله العظيم يا رب. عد الى المخبأ. خلاص خلصنا. مشهد عجيب. كان في ما تجيب المشهد وهم لابسين يعني بجد والله. ايه اللي هيتغير في العالم لما تجيب المشهد وهم لابسين؟ يعني انا مش فاهم. ام كلايف التما شكلها مش ام كلايف، ام الراجل اللي هو اودن ده. شكلها كده امه هي التما، لان فجأة واحدة التما تحول لامه. شكلها امه لعبت دور في الموضوع او مش عارف. هنشوف. نفس المشهد وهم لابسين كانت هتفرق كتير والله. يعني بالعكس كانت هتبقى واقعية اكتر. لكن يعني ايه المنطقي في ان هم يبقوا قالعين كلهم؟ مش فاهم. ايه المنطق يعني؟ How is your brother? Asleep since I returned from the Dominion. Taya says he should be back on his feet soon enough. For a while, at least. She discovered something on his chest. A swelling
circled in stone. عشان كان حابس قلت. Curse. For every mountain we climb, another rises up to greet us, doesn't it? It's never ending. احسن يا رب ما تنتهي. في $70 اتدفع. مش عايزينها تنتهي. Even the sky seems to have grown tired of it all. انا زهقت من الفيلرز بتاعتكم بصراحه، مش السماء فقط، انا كمان زهقت. اتمنى من غير فيلرز كده نخش على ايه، على الموضوع على طول والنبي. فيلرز بعد الكآبه دي يعني مش هيبقى منطقي. بعد الكآبه دي تروح تقول لي هات لي شويه شاورما، هات لي 2 شاورما ولا 3 كبسه هولع فيك. قوه النور لسه هنطورها تاني يا عم، خلينا زي ما احنا. While he rests, I might as well see what Otter has to say. تصدق الدنيا بقت كئيبة كده، فاهم؟ Did you see the pair that got hauled into time? السماء مالت وجيمو لا. Save us. Might be hard now there's only one. Then we're all doomed. دي موسيقى جديدة صح؟ غير اللي احنا اخترناها. لعبة سينمائية من الطراز الرفيع ده حقيقي. يا عم انا بقول لك 17 ساعة سينماتكس. ما اعتقدش ان في لعبة عملت 17 ساعة سينماتكس. Otto, how fares the realm? The realm? Oh, she's just fine. As long as you look past the fact storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. And Gav? He's with your uncle in the Free Cities, helping Mid with her project. Yeah, the Mid. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply though. Do you have any good news? Well, that depends on your definition of good. All right, fine. What do you suggest we do? Oh no, I'm just a messenger. I leave the scheme into those more suited to the task. Could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thoughts on the current status. Could be that they don't. It certainly can't hurt to up. I suppose not. نسأل فيفيان. هو الفيفيان مين؟ الراجل قاعد في المكتبة ده. طيب بتهيألي كده قطعنا شوط حلو قوي. انا حاسس ان هي فيها لايف كمان مثلا تقريبا كده، اذا ما كانش اكتر يعني ان شاء الله. خلونا نكتفي بهذا القدر النهارده. اتمنى ربكم تكونوا استمتعتوا بلايف ستريم النهارده. الحمد لله احنا عدينا الفيلرز بتاعت اللايف اللي فات، واللايف ده كان ايه يعني، هو فيه فيلرز بس اقل من اللايف اللي فات. كان مليء بالاكشن والقتالات الناريه حرفيا. نشغل كده نرجع كده. صحيح العاب السنجل بلاير بصراحه، والقصص اللي فيها قصص دي بتبقى جميله. حبيبي تيسير، لا كان عظمه حبيبي، احلى اركيب في الدنيا. انت من اهل الخير يا ليث حبيبي مصطفى، والله الله يسعدك الله يخليك. شكرا لكم جدا انكم كملتوا معايا لاخر اللايف ستريم. شكرا لكل الناس الجميله اللي حطت لايك. شكرا لمسعد، شكرا جدا لمسعد على الدونيشن الكريم النهارده، الله يسعدك يا مسعد. طولنا احنا النهارده. اتمنى يا رب ان شاء الله تناموا نوما هنيئا. اي نعم بعد نظرات التما ومنظر التما ده اشك ان احنا هننام بس يعني حاولوا تناموا، واتمنى لكم نوما هنيئا ان شاء الله. تصبحوا على الف خير. كان معكم ابو الجماجم من عالم فاينل فانتزي الخيالي بلا حدود. بس كده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رايقه قوي الموسيقى دي. تصبحوا على خير جميعا.